حنا الجزائريين اليوم ولينا معزولين، ولا يشار الينا بالاصبع، ولينا ندير ولاو يديروا لنا هكا: c'est un Algérien. بلاد الحقره، بلاد الديكتاتوريه. تقول له الصحراء يقول لك صحراء غربيه. عباك شو معناتها؟ المروك باينه، المروك هم عبيد، هم يبوسوا اليدين، هم كذا، هم يركعوا الملك، وحنا رجله، حنا مقودين، حنا نغلبوا كاع العالم، حنا شواكر l'Afrique. يقول له ولي البلاد يا تبون. اكبر كذاب انت هو في الجزائر، اكبر انسان كذاب قار البلاد انت هو، اكبر انسان تقب هذه الجزائر خرجهم رخيصات، والجزائريات هما اشرف الناس. راك فاهم؟ شغل حنا هما ارباب العالم. داروا لهم الانظمة اللي جالس في الجزائر programmات هذا الشعب هدايا باش imaginer بلي هو اقوى شعب في العالم. هاي اللي قاوت. احنا كي كنا رايحين لمصر. وهذا انسان موالي للنظام، يعني هذا جبت لك واحد ماهوش معارض. صغير كنا رايحين بالعقليه. شوف ها. احنا كي كنا رايحين لمصر، انا دا كنت صغير، كنا رايحين بالعقليه، فاهميننا باللي هذيك بلاد اليهود وحنا رجله، حنا مسلمين، وهذيك بلاد اليهود. كيما فهمونا انا رحنا لتونس باللي هذيك البلاد يحكموا فيهم النساء وحنا يا رجله، وباللي المروك هذوك يخمسوا غير باليدين ومنا، وحنا رجله، شغل هما عبيد حنا رجله. وين رحنا حنا رجله، حنا مخيرين في الدنيا، وماشي بالعقليه هذه. avec le temps كي تكبر تبدا تشوف الحقيقة قدامك وتبدا تعرف باللي كانوا منفخين كان برك، كنت منفخ غير بالهواء، غير هز راس كابا وحنا مخيرين في الدنيا. déjà les blagues تاعنا كي كنا صغار، les pilotes تاع الجزائر هما مخيرين، les médecins هما مخيرين، كلش هو مخير في الجزائر. avec le temps quand même هذا الواقع حيخلينا معزولين. حنا كي كنا رايحين لمصر، انا كنت صغير كنا عاودوا سمعوا خوتي، هذا انسان موالي للنظام، يعني ماهوش ضد النظام، يعني ما راهوش يخرج يسب النظام. هذا راه يفهم فيك عقلية النظام كيفاش imposa على الشعب الجزائري، ولا الشعب الجزائري يعتقد في قرارات نفسه بانه الشعب المخير في الدنيا هذه، بانه هو عنده كلش مليح، بانه هو افضل شعب في العالم وباقي شعوب العالم هي ادنى منه. عندنا شغل هذيك جنون العظمة الجزائري رجعوه يخمم بانه هو خير من كاع الناس، alors que هو ما يخدم والو، ما يدير والو، ما عنده ما ينتج والو. الجزائري ما عندنا حتى حاجه. قال اصبر انت قوي، ما عندنا حتى حاجه. زعما قال احنا هما افضل شعوب العالم، ولا احنا قال احنا كيما الالمان نخدموا الميكانيك وحنا هاربين، ولا كيما les Japonais و les Coréens وكذا بلي احنا نخدموا la technologie، ولا كيما les Chinois اللي قدروا انهم يفرضوا نفسهم في هذا العالم اللي راهو مليء بالصراعات، راك فاهم؟ ولا كيما الدب الروسي شيكور اللي قال لهم انا عندي صواريخ ما كاش اللي يقدر يحبسها في العالم، ولا كيما الامريكان اللي تتبول على العالم كيما تحب. الجزائري خرقيس في هاد العفايس. بين العالم هذا كاع تولي تحس روحك ما كاين والو. بين العالم هذا والقوة العالمية اللي راهي شايدة العالم هذا، انت كجزائري والو. راك شايف؟ كي ت comparer روحك مع الامريكان، الروس، la Chine كدا، انت والو. راك فاهم؟ ودايرين لك في راسك باللي انت هو خير من الناس كاع وانت ما كان والو. ها سيد، ها اسمع ها. احنا كي كنا رايحين لمصر، انا دا كنت صغير، كنا رايحين بالعقليه، فاهميننا باللي هذيك بلاد اليهود وحنا رجله. هذا يحكي على مقابلة كرة القدم في 2010 ولا في هذوك les années وين كانت الجزائر تلعب مع المغرب. يفهموك بان هذا الشعب مع مصر، بان هذا الشعب المصري هو شعب رخيص، وبانه بلاد اليهود، بان المصاروه بايعين بلادهم واسمه للاسرائيليين، وبان المصاروه هذوما دايرين بلاد، راك شايف، مايدينها اليهود، وبانهم رقاصات ورأسنية قاعدة، وحنا الجزائريين مقودين ها. لا مسلمين وهذيك بلاد اليهود. كيما فهمونا انا رحنا لتونس باللي هذيك البلاد يحكموا فيهم النساء. كيما بعتوهم في تونس، تونس قال لك باللي التوانسة يحكموا فيهم نساهم، وبان التونسيات فيها وكذا ومنا، بلا ما ندخلوا في les détails، والجزائري مقود ما نغلبوا كاع العالم شواكر. وبلي المروك هذوك يخمسوا غير باليدين ومنا، وحنا رجله، شغل هما عبيد حنا رجله. وين ثاني في المروك، المروك باينه، المروك هم عبيد، هم يبوسوا اليدين، هما كذا، هما يركعوا الملك، وحنا رجله، حنا مقودين، حنا نغلبوا كاع العالم، حنا شواكر l'Afrique، حنا قوة ضاربه. باش بالخرا ما كاين والو، نقعدوا غير هكذا نطردقوا على الناس، باش ما عندنا والو، ما درنا والو، ما خدمنا والو، حنا قاعدين والو. les Algériens rien، راك فاهم؟ ما درنا حتى عفسه، ولكن حنا هما رب العالم، حنا كاع العالم يخاف منا. حنا les Algériens حنا مقودين، حنا شواكر، حنا يا هما. ريح ما تقود. ريح رائد، ريح. ما واش درت تقلقش، ما نتايا تقلقش. par rapport العالم؟ واش راهو داير par rapport الناس كيفاش بنات يا رائد، ما البلدان تقلقش تاعهم؟ خويا العزيز، تا في ما بلادك، تا اصبر دقيقه، تا في بلادك في الجزائر مازاك تركب في بوطي 10 سوايع، 15 ساعه، هارب من بلادك، الموجة تضرب فيك في وجهك، عايش الرخص، عايش الطحين، تضارب على شكاره ملح، تضارب على بيدون زيت. حنا هما الشواكر. باش انت شيكور باش واش درتو نتوما في الجزائر هذه؟ واش ربحتو في الجزائر هذه؟ واش درتو نتوما؟ تخرج 10 سوايع، الناس ميته في البحر، 7000 بنادم. البارح حرقوا قريب 500 انسان في نهار واحد، في ليلة واحده، en plein رمضان، en plein الشهر الكريم المبارك هدايا. الناس تفطر مع والديها والجزائريين راكبين في بوطيات وحارقين من بلادهم. يجي واحد هنا يقول لي احنا مقودين، حنا les Algériens. واش انت واش درت ربك مع العالم؟ لا، حنا مخيرين في الدنيا وماشيين بالعقليه هذه. avec le temps كي تكبر تبدا تشوف الحقيقة قدامك وتبدا تعرف باللي كانوا منفخين هكذاك برك، كنت منفخ غير بالهواء، غير هز راس كابا وحنا مخيرين في الدنيا. déjà les blagues تاعنا كي كنا صغار، les pilotes تاع الجزائر هما مخيرين، les médecins هما مخيرين، كلش هو مخير في الجزائر. avec le temps quand même هذا الواقع راح يخلينا معزولين. حنا كي كنا رايحين هذا الواقع يخلينا معزولين. خلانا اليوم هذا الواقع اننا نعتبر انفسنا خير من باقي بلدان العالم، باننا احنا هما الرجال والباقي ماشي رجال، بان النساء تاعنا هما افضل نساء العالم، راك فاهمني؟ والنساء الاخريات كاع خماج وفوحه، راك فاهم؟ حنا الجزائريين اليوم ولينا معزولين، ولا يشار الينا بالاصبع، ولينا ندير ولاو يديروا لنا هكا، c'est un Algérien، راك فاهم؟ وليتو تبهدلوا soit في الداخل الجزائري، ولينا بيناتنا ما نتحاملوش. الدول الولايات الداخلية ما تفاهمش مع الولايات تاع الشمال، الجنوب مهمش، الشعب عايش الفقر، عايش جهاد النكاح، ما هم دايرين والو في البلاد. ويجي واحد يطيح لي انا مقود، المراركه ولاد لكدا وهذه منا. انا بليس يا اخو، حشموا على عرضكم، حشموا على روحتيكم، قادروا روحتيكم، قادروا الناس يقادروكم. توما تطلع تسب المروك من الفوق للتحت وما تجي تقول لهم يسبوا لي الشهداء ويسبوا لي الجزائر. et c'est normal، احكم قاعك، واحد ما يدنا لك. على هنا واحد مروكي ما يطلع يسب لي بلادي قدامي ولا يطلع يسب لي رموز بلادي قدامي، à part كاش مغربي وليد القاف باين هذاك، الله غالب، partout كاين المليح وكاين الدوني، راك فاهم؟ صح، الاغلبية تاع المغاربة في ال live يطلع صح اخويا رائد تحية الجزائر. نطلع لك 70,000 مغربي دوكا يقول تحية الجزائر. تحب نقول له قول عمي تبون، يقولك تحية عمي تبون. déjà هما يحبوه، دايرينو تمنيكه في المروك، tellement يتيري برك، tellement يمد عفايس تيري برك، tellement في المروك ربحوا عليه الصحراء، الازدهار في المغرب، عفايس. ملي جا تبون ولاو لاباس بهم. يا كان لعنة على الجزائريين وفالخار على المغاربه. ما كاش مغربي يطلع يسب تبون، كاع يقولك الله يدوموا لكم، الله يبقي لكم عمي تبون، الله يحفظ لكم عمي تبون. دابا حنا نحبوه، يحبوه اكثر من محمد السادس. ياس اليوم ولاو المغاربة يحبوا تبون، يقولك عاش الملك، ولكن تبون والله غير ظريف، والله غير وليد الناس. tellement تبهدلتونا، tellement رخصتو بينا البلاد، رخصتو بالجزائري، ولا الجزائري هذا مسكين ولا يدير هكذا ولا يتخبى. حتى الجزائري اليوم هنا في فرنسا يقولوا انا قبايلي، je suis kabyle، اكوزيا. انا والله ما رانيش، je suis pas algérien، انا كوزيا قبايلي، الحمد لله، باش يولي شوية ça va زعما. Je suis un Kabyle moi، t'es un Algérien؟ Ah non، je suis un Kabyle. تحيا زيت زيتون، زيت زمور. ما تقلقش رائد، ما تدخلش في ال jeu la شريك يا بروباغندا. معارضة صحتك الفرشيطة. على بالك. هادو معارضين خرطي، هادو معارضين. تقول له تبون ماشي مليح رئيس الجمهورية ماهوش صحيتي اختي، ربي يحفظك. non، رئيس الجمهورية ماشي مليح، رئيس الأركان ماشي مليح، الرئيس معين، الرئيس مزور، الرئيس لا ينتخب عليه، العسكر، بلاد الحقرة، بلاد الديكتاتورية. تقول له الصحراء يقول لك الصحراء غربية. عباك شو معناتها؟ كي تسقسيه يعارض كاع النظام، لا يؤمن بالنظام الجزائري ولا يؤمن باي حاجة في الجزائر كنظام، معارض للنظام الجزائري، يقول لك نظام قمعي ديكتاتوري. كي تقول له الصحراء يقول لك غربيه. عباك تحب تحكم طابله تبدا تاكل فيها ولا تنحي روحك تبدا تمدغ في روحك، راك فاهم؟ parce que يا اخو مقودينك عايش مع انسان، شعب مليء بالتناقضات، الشعب الجزائري مليء بالتناقضات، راك فاهم؟ هو يبات يسكر ويطلع يقول لك نحن مع غزة ظالمه ولا مظلومه. راك فاهمني؟ هو يبقى تخابط ويقول لك الله اكبر على الايمان. ايش مقودين نتوما يا اخو؟ هو يبقى تخابط ويقول لك انا ندخل الجنه، راك فاهم؟ تقعدوش بين الناس صلات حياتها complet ما دخلتش الجنه، نتوما تباتوا سكرانين ينوض صباح هو يديها، ماشي يديها يدير يجيبها من كباري ومن بعد يقول لها ديري الحجاب، راك فاهم؟ يجيبها من كباري ومن بعد يقول لها ديري الحجاب، ان الله عفا عما سلف وكذا، راك فاهم كيفاش؟ ويديها سمينه يقول لها شياني، انا نحب مارتي عندها la taille، راك فاهم؟ يديها خدامه ومن بعد يحبسها من الخدمه، راك فاهم كيفاش؟ يديها قارية ومن بعد يرجعها حماره، راك فاهم؟ ما يديش وحده تساعدو ولا جزائري شغل هكا جاي naturel كدا، ما يصعبش الحياه، مليء بالتناقضات يا راك فاهم؟ هو مرته مليحه، ما يماه مليحه، بنته مليحه، بنت الناس خامجه، بنت الناس فيها اخت هذاك خامجه. شعب مليء بالتناقضات، فاهم؟ شعب يطلع يطيح لك بيماك وهو غدوه يطيحوا له بيماه عند ال boucher، كي يلحق لل boucher يلقى اللحم 300,000، راك فاهم؟ يطيح له ال boucher قدره. أو يطيح له بيماه. السلام عليكم خويا. يطيح كيلو له اللحم قدره direct. 300,000. يطيح له راك فاهم؟ قدره ما يعني يقدرش. الجزائري اليوم يخدم 3 ايام باش ياكل كيلو لحم، ومن بعد يطلع الرائد ولا شوقي بن زهره ولا اي واحد ما هذوما اللي ما يعجبوكش كاع، اللي ما يعجبوكش هذوما، تطلع هو شوقي بن زهره كي تقول له يماك واختك وطيز كذا وكذا، ما راح يزيد لك في اللحم، ما ينقص لك في شكوبي، هاك فاهم؟ هاك زعما كون جات هذاك في التطياح، كل يوم اطلع طيح لي راني معاك، كل ما تطيح لي نقصوا لك في اللحم راني معاك، كل يوم ندير لك live اطلع طيح لي، غدوه تقال كيلو لحم ب 5000. نعلو بليس طيحوا للناس. normalement انت تطلع طيح للناس اللي راهي شايده البلاد، اللي راهو شايد البلاد، كل ما تنوض صباح طيح له بيما، parce que علاش؟ راه معيشك الرخص، راه معيشك الدل، راه معيشك الطحين، راك فاهم؟ بدي يجي يقول لك المعارضة ماشي بالتطياح، مورا الطهاري هذاك انا من بالك متخالف معاه بزاف عفايس، ولكن السيد هذاك واش لازم؟ قال لك خاطبهم بما يفقهون، شعب يفهم التطياح او يطيح لهم. انا pour moi هذاك السيد ما هو معارض مش coupé، هو فاهم الشعب الجزائري بلي لازم تطيح له، الشعب تاع تطياح، ايا يدير live يطيح للشعب، parce que على بالو بلي هذا هو الشعب، هذاك هو ال niveau تاع الشعب، التطياح، خاطبهم بما يفقهون. شوقي بن زهره يسيك شغل يكون انسان بيوت الرذيله. يا شوقي ما تمنيكش نيك وكان ما تطيحلوش بيما ما. ما تقلقش يا رائد، شاهد واستغفر، شاهد واستغفر خويا وما تطلعش. النار شعلت فيا يا خويا. على بالي نشوف فيك، non. برد. احنا شوقي نديرو بن زهرة même انا شوقي. des fois نسخن في ال live ومن بعد نلقى اعصابي تعبت، نلقى روحي fatigué. نزيد صغيرا بيوت الرذيله. برد parce que ما تقولوش ليك تاكلها بصحتك، على بالك واحد ما حيبكي عليك يا اخو، والله غير راك. بصح هذا عرفتو شكون؟ هذا عرفتو شكون؟ نور الدين بكيس. normalement هذا انسان sociologue، راك شايف؟ هو يحكي يا خو les Algériens كيفاش نتعرفوا في الغربه؟ دادي وكان نجيبها نصدع ربي. تطيح. لا لا، ما عندنا سنه، كاع ناقصتنا سنه، راك فاهم؟ l'Algérien يمشي هكذا تشوفو غير والله العظيم تلقى غير يضحك هكذا ولا صباح الخير، تلقى سنة ناقصه. c'est un Algérien، خاطر حنا ما عندناش باش نخدموا سناننا في قال لك البلاد. شرب شرب كاس صراحة. ماء، شرب كاس ماء يا اخو، شرب وشرب كاس ماء. وهذا عنده النيف وما عنده سنه، ها ابو كريستيان. ها. ابو كريستيان. ها عنده النيف صار عنده سنه. قلت لك حنا les Algériens نتعرفوا بالسنه، ها. أزمة زمان الجنسية تاعي وعنده واحدة أخرى. النيف بصح سنة ما كاش، ها. ابو كريستيان. نيف. حنا عندنا النيف. اسمع، تسمى الجنسية واحدة اخرى. تسمى الجنسية تبع الدولة واحدة اخرى. خممت في الجنسية واحدة اخرى، كش ما نافيغيت. واش من الجنسية يا اخو؟ انا على لا، لا، الحصرة. لا سنين، يا أخو، لا سنين. نسقسيك، انا passeport algérien يا اخو، passeport algérien درته في الجيب، مشيت به من اسبانيا لفرنسا، لحقت ما لقيتش الكتيبه، ما فهمتش واش من ال passeport تاع واش، est-ce que passeport جزائري ولا passeport موزمبيقي ولا passeport عندك تاع حاجة خضراء مالي عندك ولا اوراق passeport تاع خضرين، عندك ليبيا. اوراق خضرين وصاي. ما وراقي خضر، ها يا اخو اصبر، الله غنوريه لك، شوف، قسما بالله العظيم غير درته في جيبي، مشيت به من اسبانيا لفرنسا، راك فاهم؟ تعبنا هكذا، لحقت لقيت ما كاش الكتيب. ال passeport يخاف. اكتب اكتب في جمهورية الفلبين العظمى، اكتب فيه. قسما بالله غير تقدر تشوف. ها اصبر اصبر، انك تقلقت على بالك. ما تقلقش راه. ضارب مع الخيوط، مضارب مع العباد. ها خو تكتب فيه تاع فيليبين تجوز، تكتب فيه تاع مالي تجوز، تكتب فيه تاع النيجر تجوز، تكتب فيه تاع موزمبيق يجوز. ها ني ما على بالكش كاع واش من رب ال passeport هذا تاع واش من بلاد. موزمبيق يجوز، ليبيا يجوز، مالي يجوز، نيجر يجوز. ها كراس اخضر، كراس المحاولات. ومن بعد يقول لك نحي لك الجنسيه. يا والجنسيه هذا واش ديت منها؟ ما ديت passeport، ما ديت دراهم، ما ديت سكنه، ما ديت خدمه، ما ديتش حق من حقوقي الدستورية البسيطه، ما ديتهاش في الجزائر. هاي لك واش ديت، passeport مكلاسي مع تاع افغانستان، كيما افغانستان كيما الجزائر كيما سوريا كيما الجزائر، دولة مكلاسيه مع الدول اللي عندها حروب، اللي عندها عفايس هكا مقودين في الدنيا. هذه هي الجزائر. خبي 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 خبي، هبط يطيح لك ال live، هبط. وتحيا عمي تبون، وتحيا الدوله، وتحيا السلطات المعنية بالامر، وتحيا الزين. رائد، اقسم لك بالله نجبد لك ال passeport ديالي غير فوتوكوبي كيف كيف. هاي نزيدوا دوك نروحوا للكذابين. هاي والله بالبطاطا تاع الواد نشري السلاح تاع تونس تاع الروس بوك، نشروا السلاح. هذا البطاطا، قال لك البطاطا تاع الواد، زعما يبيع البطاطا. هذا انسان يعني انا نحترمه شويه، كان جاب لهم واحد الخطة بكري في التسعينات، قال لهم البطاطا تاع الواد يبيع البطاطا يشري بها السلاح تاع الروس بكل. يعني اننا انت احنا عندنا راح يكون عندنا كميات هائلة من البطاطا، البطاطا التي سنبيعها بالدولار ونقدروا نشروا بها يعني كيما نقولوا السوخوي 57، هذاك الفيرما. لا لا، البطاطا ماشي تاع الجزائر كامله، البطاطا غير تاع واد سوف، تاع ولاية، تاع بلاصه، البطاطا تاع واد سوف، يعني منطقة من مناطق الجزائر. لو كان ولاية الجزائر كاع بطاطا نحتلوا العالم. وكان زعما 69 ولاية، احنا نغرسوا غير 60 ولاية بطاطا نحتلوا كاع العالم على حساب خونا هذا. مش بالبطاطا، بالبطاطا نشريو سلاح. ايه، وانا تيراو عليها اربع خطرات وخطره قاسوني وفتوها الدوار يقولوا الولاد علي ضربتنا الطيارة ثلاث خطرات والمدفع خطره وتفلقوا les bombes حدا راسي وما متش. هذا داير حرب فرنسا كاع سلاح اللي تيراتو على السيد هذا صاروخ. فرنسا كاع حاربت غير السيد هذا مسكين، الحرب دارها وحده. لا هذيك من 54 ل 62 كان يحارب وحده سيد. انسان لا يقهر، كيما طائر القلق، طائر القلق الشهيد المرحوم الله رحمه الله عليه، الشهيد القلق. رائد هذا ماتريكس هذا. بشهادة شاهد من أهلها. راني نهضر على بلادنا وبلادك وبلاد الجزائر. مجاهد يحكي لي كنت في ولاية أضرار، يقول لي قل الله سبحانه وتعالى بعث محمد رحمة للعالمين وبعث عبد العزيز بوتفليقة رحمة للجزائريين. لأن في اتفاقية. لحقنا للكفر البواح. حلل وناقش. ربي قال لك بعث محمد عليه الصلاة والسلام رحمة للمسلمين وبعث بوتفليقة رحمة للجزائريين. هاي اسمع. رحمة للعالمين وبعث عبد العزيز بوتفليقة. قل الله بلاد الجزائر. مجاهد يحكي لي كنت في ولاية أضرار، يقول لي قل الله سبحانه وتعالى بعث محمد رحمة للعالمين وبعث عبد العزيز بوتفليقة رحمة للجزائر. وليك الحاجة اللي قعدتنا في البلاد، الشياتين والقوادين، معيتو تقودوك تروح تفوطيو على كادر. شتو كنتو تفوطيو على 10 سنين الشعب الجزائري، انتوما اللي راكم تهضروا ضد المملكة المغربية يبوسوا اليدين، وما يبوسوا اليدين حقيقة احتراما لهذاك السيد، اللي باني لهم بلاد ماهوش باني لهم زريبة. فهذوك الناس اللي راهم يبوسوا له يدو للسيد، انتوما كان سيدكم السيد 10 سنين handicapé، كلمة ما يقدرش يقولها. راك شايف هذاك محمد السادس هما راه يمشي بعكازه، راه يضرب costume ارماني وينيك عكازه ويمشي بها في المغرب. انتوما يا ربكم كان شايدكم السيد في شريطه، معاق حركيا ومعاق عقليا في راسو، ما يقدرش يهضر مع الشعب. 10 ans، pendant 10 ans ما قدرش يخاطبكم، ما قدرش يهضر معاكم، راح يفوتي ما قدرش même pas يرفد ورقة ما قدرش يدير لها هكا هكايا يحطها لهيه. ومن بعد تجي تهضر لي المروك، المروك يبوسوا اليدين. يا ودي je préfère يكون عندي هذاك السيد وما يكونش عندي واحد 10 سنين ما يهضرش مع الشعب ديالو، ما يخاطبش الشعب ديالو، ما يهضرش مع الشعب الجزائري. هذا. عيب. بلاد مدت 1.5 مليون شهيد، مدت ما نعرف شحال من كذا، شهيدها واحد معاق حركيا وكذا، ياك ربي ما يغلطش. اذا ربي ما غلطش فيا انا، كيف بوتفليقه غلط فيها ربي ولا ما غلطش فيها ربي؟ ياك انا معاق، انا ربي ما غلطش فيا. بوتفليقه قدرتوا تقولوا ربي ما يغلطش كي دار له هكاك؟ ما تقدرش تقولها. زيد ما يقدرش يهضر كلمة، ولو كان درتني انا رئيس وما نقدر نطيح، زعما ما نعرف ندير والو، خرج نطيح للشعب. بصح بوتفليقه كلمة ما يقدرش يقولها للشعب الجزائري، وكان شهيدكم 10 سنين. انتوما الاخرانيين اللي تهضروا على الرجله في الجزائر، انتوما الاخرانيين اللي تقدروا تقولوا الشعب، حنا شعب مقود وحنا شعب واعر. انتوما الاخرانيين اللي تهضروا على الرجله، parce que علاش؟ اللي كان شهيدكم انسان معاق حركيا وما يقدرش يهضر pendant 10 ans، ما تجوش تخاطبوا الناس تقولوا لهم انتوما تبوسوا اليدين وتبوسوا كذا. فهمت العزيز؟ فانت احشم على روحك برك، احشم، احشموا. شوفوا قال لك الجمل قبل ما يهضر على عرورة الناس يشوف لعرورته. احشموا، هذا ما كان ما يقول لكم والو، احشموا برك. اهضروا غير على بلادكم، التاو في بلادكم، اهضروا على الاوضاع المزريه اللي عايشها الشعب. المغرب ما هي سويسرا، المغرب فيها صوالح مقودين، المغرب فيها نقائص، الشعب المغربي عنده معاناته الخاصة، عنده مشاكله الخاصة. صح المغربي يهضر على بلادو، انا نهضر على بلادي. انت كي طلع طيح المغاربة عندي، انا مانيش مغربي، انا ما حدير لي والو، ولكن انت تبين لنا بان احنا كجزائريين ما راناش مربيين، alors que انا رباتني يما. انت تبوشيني انني انا نفقد السيطرة ونولي نطيح ونولي ماشي مربي كيما انت، ونولي انا تاني تنخاطب فيك بخطاب بيوت الرذيلة، معناتها انني انا تهبطني للمستوى ديالك ونولي انا نطيح لك، alors que انا يما رباتني، يما قراتني، يما كانت تقولي وليدي انت يا جزائري، انت مربي، انا تربيت في الجزائر. فهمت؟ نتوما كي تهبطونا لل niveau ديالكم وترجعونا كيما نتوما، ترجعونا رخاص، ترجعونا نبانو فروشه. كفا parce que علاش؟ لو كان جيت تهضر معايا انا ولا تناقشني انا، علاه لا الجزائري لازم تسبوا؟ علاه ما نعرفوش نتناقشوا بيناتنا؟ علاه ما نعرفوش نتحاوروا نديروا حوارات؟ علاه حنا الشعب الوحيد في الدنيا هذه اللي ما يقدرش يتناقش مع بعضاه ولا يتبدل الافكار مع بعضاه؟ علاه حنا غير يماك اختك نيك موك نيك؟ علاه الناس يديروا القفطان في اليونسكو وانتم ديروا نيك موك في اليونسكو؟ علاه؟ ما فهمتش. calme رائد، calme. رائد ما تقلقش يا الله اخويا. صاحبي. من فبراير الله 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 الله. 2997. كيفاه؟ 2997. هذا كان وزير اول في الجزائر 2997، وحق الرب ما على بالوش من الهضر. وتهضروا لي الجزائريين تقولوا لي المغاربة يبوسوا اليدين، يا ربكم كانوا شايدينكم ناس مهزله، كانوا شايدينكم ناس des comédiens، comédien ما يجيش، كان شايدك ناس بهدلوا بيك انت كجزائري وما كنتوش تحلوا ترمتكم وتهضروا. راك فاهم؟ شوف شكون كان شايدك في الجزائر، الجديدة ولا القديمة؟ كانوا شايدينكم ناس بهالل، كان شايدك انسان جملة ما يعرفش يديرها، كيما اللي راهو شايدك اليوم، ما على بالوش كاع واش يهضر، يهضر غير بالمليار، مليار، 2 ملاير، 3 ملاير، 30 مليار، 40 مليار، هو البلاد والله ما على بالو كاع وين رايحة، بزق ولصق. جي تهضر لي انايا المغرب. ما تقلقش رائد، ما تقلقش صاحبي، خليك منهم. ولي للبوزة ديما كي تغيب لك، ولي للبوزة رائد، ولي للبوزة. خلينا في الموضوع تاع الحراقه مساك اللي راح. عين امريكا على ايران، وبالفعل راكم تشوفوا صار في ايران، وقلت لكم عين امريكا على نيجيريا، وشفتوا واش صرا واش راح يصرى في نيجيريا، ثم عين امريكا على الجزائر. واحد يسالني يقول لي بن لماذا فنزويلا، ايران، نيجيريا، الجزائر؟ لانه هذه الدول تعتبر من اهم الدول في العالم احتياطي ثلاث مواد اساسية. اقسم لك بالله العظيم وحق الرب المعبود يا راكم مدايين للجزائر التهلكه، لانك اذا ما قويتش الجبهة الداخلية الجزائرية راك رايح تلقى روحك نظام لا يحظى بمسانده شعبية، يعني اي حاجة راح تكون contre النظام هذاك راح يلقى روحه وحده بلا شعب. لو كان نتبعوا الدول هذه اللي جازت كاع، اللي طاحت منها العراق، سوريا، هذه الدول اللي كانت مصر، ليبيا، كلها كانت عندها أنظمة ديكتاتورية قمعية لا تحظى بمساندة شعبية، يعني أنها كانت سهلة للأمريكان باش طيحها. واسمه صدام حسين. كان يلعبها مقود ويضرب اسرائيل وضرب منا وضرب منا. نهار اللي جاو يحوسوا عليه خويا العزيز سرباولو بالسقله، ناض صباح ما لقاش الجيش العراقي. اول دولة ينوضوا صباح يرقدوا ينوضوا ما يلقاوش الجيش تاعهم، دخل عليه وكانها ما كاش. هذه الدول كلها اللي ذكرناها كاع، مصر، ليبيا، لوخ، هادو كاع ما كانش عندهم مساندة شعبية. الانظمة ديالهم هذيك كانت انظمة كرتونيه، كانت عندك انت جبهة داخلية ضعيفة. انت اليوم الجزائري كي تهضر لي على البلدان à gauche à droite وهو مسكين حاصل في شكاره ملح، هو حاصل مسكين في قرعه زيت، وانت تقول لي انا البوليزاريو تجيبهم تساند لي قضية ما عندها حتى فايده للجزائري، ما هو يستفاد منها والو. تجيبوا العالم كله يقول المغربية الصحراء، انت تجيب السيد تعطي له fédération nationale تاع كره القدم، 50 سنة ما درتلوش كره قدم، اليوم بانت لك كي العالم كله راك فاهم يساند في المغاربة، انت راح دير كره قدم. يعني انت réellement راك داير عالم وحدك في الجزائر، وراك حاب تفرض على الشعب هذيك المعيشة اللي راهو عايشها اليوم، الزيت، السكر، الماء. المعارضة تولي غير في مواد. دوك انت كاين معارضة سياسية وكاين معارضة مواد الغذائية. دوك انت اليوم دوك شوقي بن زهره غدوه يزيد شوية par exemple، هو يعرف روحه كمناضل سياسي ولا كدا، يولي غدوه مسكين خلاص السياسة في الجزائر. واش من سياسة؟ انت دوك تشوف شوقي بن زهره ولا هادوما المعارضين ما على باليش كل ربي سهل. واش تعارض؟ تعارض تبون؟ واش تعارض؟ هذيك السياسة اللي تشوف فيها انت هذيك، est-ce que هذيك سياسة؟ est-ce que هذوك ناس يعرفوا سياسة وقراو سياسة وعندهم niveau سياسي يهضروا به؟ راك فاهم؟ انت هذاك يهضر لك على العدس، اللوبيا، الماء، السكر، الزيت، 50 مليار، 30 مليار، تك فيها خير. دوك تبان لا تقلق ان الله مع الصابرين. طاطا ما تنساش لي طاطا، ما تنساش طاطا. بلا ربي قال له غير تركب في الطيارة، رئيس يخاطب شعب ديالو يقول له بلا ربي تركب في الطيارة، نيك نعض روحي انا. مازال ما ولداتش. بعد يجي يقول لك غدوه تولي تعارض. واش تعارض؟ تقول له لماذا الاسعار الغذائية في الجزائر ما كاش، لماذا اللحم هذاك؟ واش راح يولي؟ دوك تشوفوا شوقي بن زهره ولادو السياسيين اليوم يقولوا مناضلين سياسيين، غدوه يولي يهضر على السكر والزيت والماء parce que ما كاش. واش من سياسة؟ واش من سياسة تهضر عليها؟ رائد، انا نهار اللي مشيت للداخله انا كنت نتسنى، ما على باليش، parce que هذاك الشيء اللي كنا نسمعوه حنا بصغرنا في الجزائر، انا كنت نتسنى نلقى صحراء كذا. شريكي اسمع اسمع، نهار اللي هبط مشيت من جهة داخله Attitude، la Dune Blanche، centre-ville، مخي فرينا، ما بقيتش raisonner tellement تنبهرت، بقيت غير نشوف droite à gauche، تسمى الله ما تحرش خو. ولا سيد يا اخو خلقني يا والله تقلقت، عباك سخنت يا حق الرب، غير سخنت يا طلعت لي صالح. ما تقلقش رائد الله. غير برد غير برد خاوتي، انا نخليكم نمشي نرقد. راهي 4 خويا الله جيرين وربي يحفظك. على صباح على خير خويا ضادي. رائد برد رائد، شوف قلبوا لك كاع الموضوع تاع ال live. والله كنا في موضوع شباب، كنا جايبين حبه حبه نناقشوا في مواضيع. قلبوا لك كاع الموضوع تاع ال live، طلع واحد هاوشك قلب لك الموضوع، وكما الاخر قال لك مقصوده. كمل في ال sujet ديالك شريكي، و bonne soirée حبيبي. ما تقلقش رائد، ما تقلقش. لا عرقت يا ايه على بالك هكذا، ما des fois تصرالي انا ثاني نسخن هكذا، من بعد نكمل live نلقى روحي fatigué، نلقى روحي عييت بالخاف، نلقى روحي l'énergie تاعي راحت على جال بطار ولا زوج، نلقى روحي في كنا في sujet شباب قبيل والله. نهار يا هناك في مخي. reposer reposer رائد. نوليو الموضوع الهجرة الجماعية اللي راهم يخرجوا من البلاد شبيبة. كما يقول لك الخدمة اللي راهي ما كانش، والأجر اللي موش محترم. المواطن الجزائري راه يخدم الأجر ما عندوش. رتح يا رائد، reposer، خلينا نهضر انا شوية وترتاح. Ça va bien. انتيك خو دوك نوريك فيديوهات تاع الهجرة يا والله يا حليل حراقهم ما على بالهمش مساكن واش راهو يستنى فيهم في اوروبا. على بالك déjà كي مساكن في البرد، هاد la saison تاع البرد على بالكش معناتها يا خو جاي ما عندي. اصبر نشوفوك شي واحد نطلعوه يا. كيفاش هم يطلعوا هذو؟ كريم اطلع، كريم السلام عليكم، ماني نطلع فيهم. كريم. كريم الميلي، كريم، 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 كريم اورو. اصبر شو نطلعهم كاع ونشوفهم بعد. خوتي مغاربة الله يرضى عليكم، نحيو les demandes تاع الكاس تاعكم، الله يرضى عليكم، يا الله يرحم لكم في يماكم. والله يا خي رائد، انا دابا عاد طلعتيني، انا مغربي ودابا معليش تهبطني. خويا، صحة رمضانك خويا، ماشي مشكل، صحة رمضانك وليلة سعيدة لازم. الله يرحم بها الوالدين اخويا، الله ينورك، الله صحة يحفظك. سحورك خويا، انا طلعت كاع الناس. خوتي مغاربة من فضلكم annulez les demandes تاعكم ولا دا ولا الله يرحم والديكم. خويا اودي RS 3، اودي RS 3، اودي. خويا. يا الاودي، اودي. خويا قول لي، نسمعك، راني نسمع فيك. روح خو، صحة رمضانك، مغربي انت العزيز؟ مغربي اخويا، مغربي. صحة. مغربي. حبيبي، صحة سحورك خويا، ربي يحفظك. خوتنا مغاربة ما الله يرضى عليكم annulez les demandes. هذا وشنو الاخضر؟ الاخضر ياكوزا، ياكوزا. الاخضر بالنوري، كوبا، كوبا ولا كوبا ولا يا عباك، راسي وجعني، تقلقت يا. La tension تطلع، رد بالك رائد، رد بالك خويا، toujours روح حبة حبة، خمم على صحتك. المغاربة خوتي ما تطلعوش، الله يرضى عليكم يا خونا مالك وليد. اسمع، انت ودادي ولا غير تموتوا كي الكلاب هاملين، شتي الكلب يا كيف ودي يموت هامل. معليش، شكون انت؟ تموتوا والله هاملين. شكون؟ يا اللحم شحال الحركة. هو يدير؟ يا الحركة. اللحم شحال يا هو يدير؟ الحركة. اللحم يا شحال هو ولاد يدير؟ الحركة قاعد اصبر في نعرفوا فرنسا كيفاش نموتوا، 100,000. اصبر. انا شريت في l'importé 120,000، تموت كي الكلب، تموت كي شحال هو الكلب. يدير دوك اللحم؟ نعرفوا كي معليش، الكلب شحال هو تموت يدير؟ يا دين دوك باباك. نعرفوا كيفاش والله نموتوا. غير 120,000 l'importation اللي تشري. 120,000 فيهم ما درهم. تحشمش. وينك دقيقة، وينك ساكن؟ وين؟ خليه تشوف وينك ساكن. افتح المايك يا. افتح الميكرو، اني كوبيت لك الميكرو. اليوم افتح والله غير الميكرو. كملت. شحال والله شريت غير اللحم؟ كملت. قول لي شحال شريت. نحوي. معليش، خلينا نهضروا بلا شريت سبة. الحوت خلينا اليوم، ما نهضروا شريتش اللحم. نهضروا بلا سبة. ما سبيتكش انا ثاني، ما سبيت انا. صح. فطرت اليوم تكذب بالحوت. يا. انت وش شريت فطرت يا؟ بال dorade. والله وش غير ملح؟ بال dorade فطرت. وش ملح؟ بال dorade 120 الف وش تخدم للكيلو. انت باش تاكل شريت الحوت؟ ثلاث وش حبات تخدم؟ شابين، 120 الف للكيلو، 120 وش يوم تخدم 120 الف للكيلو. كيفاش نخدم؟ انت وش تخدم؟ انا انت وش انا نخدم عند روحي، انا نخدم تاجر انا. وش انا تخدم لاباس عند علي روحك؟ الحمد لله. تاجر؟ لا إيه، انت نخدم لاباس عندي عليك، انا عندي الهضرة fabrique. تاعي ماشي ليك، انت كاع الشعب يا خو، انت كاع الشعب كيما انت، الناس كاع راهي الشعب تاكل، يقبل الناس لك. راهي تاكل وتشرب، الناس ما وش كاش اللي مات ياكل بالجوع الناس؟ صاحبي. وش كاش واحد تجبد لك الناس؟ كاش وش واحد مات تاكل يا بالجوع؟ خو؟ جيب لي إيه كاش كاين، ها. نهار سمعت بواحد إيه مات كاين، بالجوع في الجزائر؟ صح، ريح نتحداك واحد يموت بالجوع في الجزائر، راني معاك. معاك. ريح جيب لي معاك. واحد. هنا بعثوا لي الفيديو، خاوتنا اللي راهم هنا بعثوا لي الفيديو تاع الموت تاع الجزائر، كيف راهم دقيقة يموتوا، برك. كيفاش يدفنوهم في الجزائر والله غير في الكلاب. نتحداك. دقيقة. والله غير نتحداك. ما انت اكبر كلب، انت اللي تموت كي الكلب، انت اللي تموت كي الكلب، انت عند شواكرك. نهضروا معاك، ما تسبش. ماشي نسب، ما سبيتش، ما نسبش، انا راه في رمضان ما نسبش، انا باحترام لجلدك. الفيديو تاع الموتة تاع الكلاب في الجزائر، كيفاش يا راهم أخو، يموتوا أصبر في يا برك. الكلب، انت اللي تموت كي الكلب، انت اللي تموت كي الكلب يا العريان يا مقطع. يا ضادي يا اخو، دقيقة برك. إيه. جيب لي ناس يموتوا إيه. بالجوع، والله غير نتحداك. اسمع. اصبر اسمع، يا ضربت أخو، عامين انا ما خدمتش، ضربت عامين ما خدمتش، اقسم بالله غير ناكل ونشرب ونصرف، والله ما خاصتني حاجة. وضربت صح خطره أخو، 3 سنين ثاني ما راني خدمتش. مأمنك يا أخو، والله دقيقة شوف شوف برك، راني الجزائر مأمنك. خويا، شوف رائد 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 رائد، تعرف الجزائر، شوف الجزائر ما تخدمش 10 سنين اصبر تاكل وتشرب دقيقة، وما لا يخصك تقلق والو. يا أخو. كبرني، مثلا كبرني، نولي له ناس الموتة تاع بكري، الكلاب، ناس كبر. بكري، ناس بكري، انت هو الكلب الكبير. هاو ناس الكلب، بكري هاو يقول لك الكلب بوجي كيفاش تاكل كبر، الروجي. كبر، ناس كبر. ناس بكري، انت عريان، انت اسكت، اسكت مقطع، شوية، انت اسكت، اسكت. انت انسان. لا، اسكت شوية، اسكت. العزيز كوبي نشوف واش هام يهضر. كيفاش يموتوا الناس، هاو كيف متمنين نموت في الجزائر، اشتغل. يا قليل التربية، انت واحد كبر من جدك قلت له عطاي، انت لانك انت اللي هي عطاي. ما نطيعش. واحد كبر من جدك قلت له عطاي، لا، قلت ماكش لي ما مربي. نطيعش يا أخو. في الزيكو فاض عليهم الزيكو. فاض عليهم الزيكو، هام الكلاب كيف راهم يموتوا، هذا يموت كيما هكذا. خلينا باباكم، شوف العباد كاع موتها في بالزيكو خويا، بالزيكو مدفونين في مسكين الزيكو. هذا راهو ميت، تلقى روحو يبقبق مسكين، الله يرحمه. شوف بالزيكو، والله يا اخي الله تعب. شوف هالك العباد كاع موتها، الله غارقين في الزيكو، فاض عليهم الزيكو. هالك شوف يبقبقوا مساك، شوف اللي يقول لك كذا وكذا، خلينا باباكم. شوف العباد كاع موتها في الزيكو، كان مسكين هذا راهو ميت، تلقى روحو. يا داير رائد. هذه زينو، المدة لا تاع باس. الكلاب اللي كان يهضر لي عليها، قال لنا تموتوا كي الكلاب، انا ما نبغيش نموت كي الكلب. وائل ما باليش، مانيش نهضر معاه. على ماك تهضر معاه؟ ما تفاهمناش يا. انت عندك الصح ولا هو عنده الصح؟ باليش ça dépend يا. فاصل ça va كملة. والله انت كنت لاباس. الحمد لله. في عمرك 30 سنة شعرك كاع شايب خويا ملهم. 32 سنة تميزرت في حياتي يا، صرا فيا الباطل يا. فات ميزرت خويا، فات ميزرت. تميزرت يا، صرا فيا الباطل، طحت ما قريب مت، ومن بعد سلكت، ومن بعد وليت ما نمشيش، ومن بعد حرقت في بوطي، ومن بعد تميزرت هنا في اوروبا. على عايش راك وحدي. كاع هادو الصوالح باش شعرك يشيب والهم وكاع خويا، على ما تهنيش الله روحك. غالب يا اخو، ربي روح عيش ابتلاني حياتك. واني نكون باطل. روح عيش حياتك، خليك من السياسة وخليك من ال gauche. انا اش نحكوا على السياسة؟ نحوس على الفيديو، اصبر دقيقة بك يا صباح. نحوس على فيديو تاع هذوك العائلة اللي اني لقيتها، بصح وشنو فيديو دايرين فيها تصاور تاع واحد الجزائريين، مانيش حاب نجوزها. صبر شوف يا اخي. خوتي باتوا لي هذيك تاع العائلة، تاع الطفلة اللي راح ليهم سيد، وجوزتها يا خو البارح ولا انا ما لقيتهاش. رائد تتصنف روحك. هاي عندي رائد. عندك جوزها هذيك اللي راح ليهم قال لها الماكلة ما كاش وخلصت لي. ايه. عندك هذيك؟ عندي، اصبر دقيقة. وريها للسيد اللي كان قبلك. اطلع دقيقة زين. انا لقيت فيها تاع الجزائريين، هم بعثوها لي التصويره، نعم فيها واحد تصاور تاع الجزائريين. كيما ذاك القديم اللي جبتوه البارح طيبنا منه وكينا. افتح كاميرا يا. ديتي بنتك كيما قدرتيش باش توكليها وتشربيها. افتح كاميرا. هذه اللي مدت عاود بنتها. واش قالت عاود. كيما ذاك القديم اللي جبتوه البارح طيبنا منه وكلينا. مديتي بنتك كيما قدرتيش باش توكليها وتشربيها. دير pause، دير pause، دير pause. هذه دير pause. هذه المراة خاوتي مدت بنتها للعائلة باش تربيها، لانها هي ما ولاتش قادرة انها هي توكل بنتها، فبالتالي مدت بنتها مسكينه للعائلة هذه باش تربي لها بنتها. الله غالب ما كاش، ما لقات شوف بها وين. رجليهم في عز فصل الشتاء، شوف رجليهم في الكاميرا. لابسين ما لابسين والو، يدوروا بالحفا برا مسكين. شوف الروماتيزم رجلين، تاع ركزوا في الأمراض. الرجلين. في الشتاء، أطلقها. الشتاء بارد في الجزائر. تفرج. شوف زينو، شوف زينو شلون معاك. انا غير صباط واحد اللي نروحو فيه نقرا. الصباط واحد ترى تبيع تقرا. حبس، دير pause، دير pause، دير شوف pause. رجليهم، شوف رجليهم. عندهم صباط واحد يروحوا يقراو به بالداله كل يوم، كل يوم واحد فيهم يلبس صباط خاوتي، يروحوا يقراو بالداله في عز الشتاء، في عز البرد هذا اللي رانا فيه، يروحوا يقراو بالداله مساكن في عز البلاد البترول والغاز، بلاد اللي ما خلات ما قالت حنا قوة ضاربه، حنا مقودين. هاهم الناس مساكن في الولايات الداخلية، هاهم كيفاش راهم عايشين. اطلقها تمشي. حتى الام حفيانه. شوف علاش لبت فيهم؟ باش يشرو ادوات المدرسة. زيد هذا واش ديروا بهم؟ الطفل في عمره دير 9 pause. سنين هادو ولا خاوتي 10 راهم لقط في يلموا البلاستيك. في اسمعني، راهم يلموا في البلاستيك، راهم يلموا في القرع، راهم يلموا في هاد القرع البلاستيكية باش مساكن يرفدوهم يعاودوا لهم البيع، وباش يقدروا يشروا ادوات مدرسيه، فهمت؟ باش يقدروا يشريوا ناس مساكن، راك فاهم؟ اش عندك؟ خلاص. هذه خطرات ناكلو فيها، خطرات كي كي يكون عندنا دراهم بس ما نشرو كذا. يعني تلقطوا قرع باش تاكلوا الاحتياجات تاعكم، يعني من القرع هذوك تبيعوه. دير pause. هادو مساكن apparemment ما راهمش غير يبيعوا القرع باش يشريوا الادوات المدرسية، انما لجأوا الى انهم يجروا مور القرع، وين كاينه قرعه مسكينه يرفدوها ويلموها ويبيعوها باش يشريوا وياكلوا، يعني ما عندهمش مدخول à part بيع القرع هادوما البلاستيكية، à part هادي عندهم ربي في السما والقرع هادو في الارض. راه كمل. تبكي الحاجة ولا اللي سقسي عليك وما كاش. شفتي الحاج؟ ما عرفنا نتعشى ولا ما نتعشى، كيف كيف عادي، كاين ولا ما كاش عادي. دير pause. قالت له مسكينه هاد المراة، قالت له يعني اليوم حتى الناس اللي في قلبها الرحمة واللي في قلبها الرأفة بحال هاد الدراري ما ولاوش كاينين في البلاد. يعني الرحمة سبحان الله انعدمت في قلوب هاد الناس. ما كاش واحد قالت له راه يحوس علينا ولا راه يشوف لحالنا، ولا يعني ياكلوا ولا ما ياكلوش كيف كيف، ما عايشين شحمه وكلا هكا راحوا. شنو نديرو؟ هذا مكتب علينا. دير شو pause، دير pause، دير pause يا خاوتي. اقسم لكم بالله العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل في اي انسان راهو يضحك على معاناة هاد الناس، لان اذا كانت في قلبكم رحمه ما تعتبروهمش هذوما ناس جزائريين، وانما بنو ادم عندهم حقوق كيما نتوما في الدنيا هذه. حسبنا الله ونعم الوكيل في اي مغربي ولا اي جزائري ولا اي انسان يلقى هذا المشهد مشهد مضحك، لان هذه قلبك يبكي. لان لو كان تكون انسان في قلبك شوية رحمه برك، شوية رحمه، هادو ناس يبكيوك خو. Parce que علاش انت كي تشوف رائد علاك توري لهم غير صوالح الدراري négatives، زعما علاك توري لهم غير صوالح négatives، ما فهمتش. وري لي عفسه positive يا رانا نوصلوا في صوت الشعب اللي قهرتوه وما راني خليتوش نوريك يعبر. بالناس اللي خاص الشعب قهرتوه وما خليتوش الناس تهضر في البلاد، تدوا فيهم للحبس. ما تدخلش روحك بلع صاحبي، ما تدوا في تدخلش الناس للحبس. ما تدخلش روحك خويا، باش نهضر معاك خويا معليش. خويا زينو، خويا زينو، راني نلحق l'image تاع الناس المقهورين، اما هذوك اللي لاباس بهم ربي يزيد لهم وربي يهنيهم. الجزائر فيها فايت ملاح، الجزائر فيها فايت positif، هذوك الناس ما مستحقين نوريهم. انا راني نوري في الناس اللي خطها مساكن، اللي راهي محتاجه، اللي راهي لازم الناس تشوف بصح ليها. خويا العزيز، خويا الناس العزيز، تخدم. في كل الدول العالم كاين خويا اللي محتاجين، في فرنسا وراك عايش. ايه على بالي كاين، وانا راني نوري في الناس اللي كاين في بلادي. ما كانش رائد في فرنسا محتاجين، ما شفتش فرنسي محتاج في فرنسا. دقيقة، كاين محتاجين، اسمع لي. لا، زينو، أجانب كاين فرنسي محتاجين في فرنسا، ما اسمع لي. كانش محتاج رائد. محتاجين. زينو، كاين محتاجين. برا خويا. كاين واحد جا من كاين النيجر، واحد جا محتاجين. من الجزائر محتاج، اما فرنسي كاين. محتاج في فرنسا ولا سويسري محتاج في سويسرا ما كانش، تكذب. تباني كاين تارك هذا راه محتاج في محتاج فرنسا. يا زينو. التعريف تاع واحد محتاج والتعريف تاع واحد مقهور ماشي كيف كيف. واحد عايش في بلاده، زايد في بلادك، هذيك الجزائر هذيك بلادك، ما همش جايين من بلاد واحدة اخرى وراهم عايشين بيلقطوا القلع. هادو ما راهي في بلادهم. Normalement الجزائري في بلادو ما يلقطش القرع باش يعيش. الا حب يلقط القرع يلقطها لل recyclage، يلقطها لصوالح اللي هما باينين باش يدخل بهم دراهم زيادة. اما انك تلحق بيك الياس وتلحق بيك الرخص انك تولي تلقط القرع باش تعيش وتاكل وتشرب، هذه راهي حاجة كبيرة، هذه راهي dépassات المعاناة زينو. فهمت كيفاش؟ الا هادوما الناس، كاين ناس لاباس بهم في الجزائر، كاين ناس راهي تدور دوكا بالكورس الاخرى والكايان الاخرى وما مستمع كاع بالشعب. انا في راني نوري الجزائر خويا كاين ثلاث تاع الشعب طبقات، اللي كاين يسحق. طبقه عليا خويا، طبقه وسطى، وكاين طبقه فقيرة صاحبي. ما كاينش كيما كاع. طبقه سفلى اليوم للاسف، انعدمت هذيك الطبقة الوسطى. اليوم كاين يا عندك يا ما عندكش، ما ولاتش كاينه طبقه وسطى، تم القضاء عليها اليوم. على انتو كاين انتو يا عندك يا ما انتو في اسكت البلاد اسكت، طبقة شوف وسطى هذه ولا- المراة باش راهي تفطر بنت بلادك. شوف شوف دقيقة شوف خويا دقيقة، ما شوف توري راهي ليش تفطر خويا بنت ما توري. بلادك. يعني شوف مع شوف رائد ما تدخلش روحك لازم. كبر كبر. خلينا شوف توري لهم ام الصوالح ام اللي قاعدين. روحك يا اليتامى عمر باش كبير. راهي تفطر ام. تقبل الله صيامكم. اليوم الأحد 2026. هذه بالحد هذا اليوم الرابع من رمضان باش تفطر هي ولادها، عندها اليتامى. استغل. اليوم normalement نكتب ربي ان شاء الله نهار الرابع. هذا هو خوتي اللي كان فطوري لنهار اليوم. ها مع ولادها، ها حليب وتليتلي. هذا حليب باش نكسر به رمضاني. حولك خالتي، اللي يقدر خالتي كش ما يعاونني على وجه ربي في هذا رمضان، يا لو كان خاوتي بماكلة صابحة، يا لو كان خاوتي بخبز، يا لو كان قلت لكم عاونوني، لا بغى ماكله صابحه ولا خبز. اسمع مني. هذه تاكل غير شوية. يا لو كان بخضرة، بالحاجة اللي تقدر عليها. قلت لكم خضرة ولا اي حاجة تقدروا عليها، عندها اليتامى. زينو سقسيك دقيقة ضادي. زينو انت كي تشوف هذه مراة هكا ما تغيظكش يا اخو؟ تغيظني خويا، بصح هذه شواله تاكل غير زينو. شوية تبع خير من ضادي هذا يا ها خطاب. كيف انا نوري لك فيها. Normalement انت هذه تحوس عليها وتروح تعاونها، تا ولا تغيظ غير هكا بالهضره. كي نعاون خويا في السر، انا ما نجي، انا ما نديرش خير ولا ندير عفسه ونتصور بها يا خويا. هاي مرا فيديو. ها شو نوريك ولاد بلادك البارح ليه اللي يقول لك. ال fantôme ما كاش ليك يا باش تفهم باللي الدولة طيب كبرني تشوضات باش تشوف باللي الدولة تحب ولا تكره ناشطة في هذه كاين ناس ناشطين، parce que impossible يكون عندك fantôme فيه 6 متر ولا 12 متر ما تشوفوش الدولة. ها هذه البارح ها هو ال fantôme، ما تشوف فيه هذا يعاود يولي البلاد وشارجي زطلة كاشيات يبيع ويشرب. ها هو ال fantôme، ما تشوف فيه ال fantôme يعاود يولي البلاد معمر كوكايين وكاشيات ودواء. ها هاو ال fantôme، ها قلت ال fantôme هذا بالك راهو فيه 12 متر ولا هذا 12 متر المهم ولا رائد ما الله نعرف شحال يحفظك فيه خويا، ال fantôme. الحمد لله اللي راك مليح العزيز، وتهلا في روحك، وتحية بلادنا خويا، وتحية الجزائر، وتحية عمي تبون خويا. تحية بلادنا، وتحية عمي تبون، ويحيى الداب، يحيى الداب، يحيى ما الداب. ندخلش روحك خويا ثاني نهضر يحيى مع رائد الحمار خويا. اللي رانا نجيبوا عليه الماء، هاو الحمار. رائد دوك نطيح له هذا خويا. كبر كبر رائد، شوف كبر. المهم رائد يحيى برا. الحمار خويا، ماشي يحيى تبون. الله في روحك، وانت قاعد غير تسكر دادي. كان اللي شارب والما تفتي وما يجيش، وتقول لهم يقول لك ساهل. الناس مازالت بالحمار تجيب الماء، 60 يوم ما جاش الماء سي محمد. مازال الماء ما لحقش. خافوش ربي، اتقوا ولا يعني عباد الله، اتقوا الله في نفوسكم يا مسؤولين. حيوان يتعذب وحنا نزيدو نتعذبوه معاه، والرئيس يقول لك الماء ما يقعدش، المواطن ما يقعدش يومين، على الاقل يومين يحقوا الماء. 60 يوم بلا ماء سي محمد، تشبرك في جهنم يوم الحساب. هذا مذكور في القران كيما انت كيف كيف كل لا إنسان الناس ما يجوش بشارين عايزين انا لي خويا زين. 2026 مازلنا نستعملوا الدوب، ها وال tuyau كاين، الماء كاين 60. صغر شوراك، صغر. اصبر. صغر شوراك. صغر شوراك. مئات الحراقة خرجوا من الجزيرة في شهرين ولا اكثر من شهرين ما دوش. شهرين الناس زي يدوش بالشهرين، يضرب شهرين باش يدوش. شهرين ما دوش الماء، الله غالب والله. الدجاج عطشان. الدجاج ولا عطشان يا زويل عطاش. الله غالب نيشان كاين 51 خيمة 60 خيمة والو. ما على بالك نيسان باش يوصل يقول لك هذيك الماء، عرفوا بلي راه تلحق يا جماعة. 60 خيمة بلا ماء. 60 خيمة بلا ماء. تابعين بلديه عمي موسى. بلديه عمي موسى، دوار ولاد بيتني العاود، دوار دوار ولاد ولاد حماد. الساعة وروحتوا شكيتوا للمير ولا ما روحتوش؟ انا دائما عنده. شنو قال لكم؟ حتى قلنا نجيبوا 65. امبارح مئات الحراقة خرجوا من الجزائر ضربة واحدة، تقول كانوا متفاهمين. حراس السواحل الإسبانية قال لك تلقينا يعني عدد لا يحصى من les appels تاع الفلايك اللي حاصلين واللي جايين. حاروا ضربة واحدة، بمجرد الشمس طلت برك على الجزائر الناس الكل خرجت. ومن بعد يطلع عندك واحد رخيص فايح يهضر لي على بوجبير. راكم فاهمين خاوتي؟ تاع ليك الناس وراهي وانا واش راني نهضر وعلى واش راني نهضر، وهو يطلع يقول لي بوزبير يتبعوك. يعني انك ما كفاش تسب شعب complet وزيد انا نهضر في صوالح يهموني كجزائري، تطالع تسب في ناس بعاد عليا وعليك، خاطيني وخاطيهم. ما هضرت على المروك، ما عطيتك une petite comparaison entre l'infrastructure في المروك و l'infrastructure في الجزائر. ما سبيت ما طيحت ما قلت والو. دوكا انت شو كيفاش الشعب راه عايش، شو الشعب كيفاش راهي خلاص انقطعت به السبل، ولا الشعب غير طول شميسه يحرق. دا طالع تهضر لي على بلاد واحدة اخرى. وزرب الدنيا وش كاين؟ شوف وش كاين يا جماعة؟ شوية c'est vrai كانت الاحوال الجوية ça va pas، شوية تعدلت الحالة صحيح، حاروا ليه؟ وكانهم كانوا ساجين يستناو في ال départ. تعرفت على تيري ذاك في طاف هيا c'est bon démarrer. خوتي en plein شهر رمضان، en plein الشهر الكريم هذا تاع رمضان اللي الناس تفطر en famille في الجزائر، سمحوا في الطابله تاع العائلة، سمحوا في كلش في سبيل الهجرة. انا اسمع، كنت بلي شفت واش يصرى الفيديو فيهم دوكا. رائد، شفت الفيديو تاع المغربي اللي عقبوه في التلفزيون الجزائري وين لقاوه؟ وين لقاو؟ اصبر نحكي لهم الحكاية ومن بعد نديروا الفيديو. كاين واحد انا مغربي. دقيقة بك نكمل غير هادي بك. روح كمل. خوتي العزاز، هادو ما ناس en plein رمضان، en plein رمضان، عبوكش معناتها رمضان، رمضان شهر الكريم هذا يحرقوا فيه، يعني ما كانوا يستناو كيما يقول لك la moindre occasion باش يحرقوا من الجزائر، فهمت كيفاش؟ طلت شوية شميسه هربوا كاع الشعب، يعني اليوم تشوف les mineurs، القصر، شيوخه، العجايز، النساء، les femmes enceintes، الناس راهي تحرق بولادها صغار nouveau-nés، الناس راهي تحرق en famille من البلاد، من بعد يجي واحد انا يهضر لي على المروك. يا ودي انت في قاعك راك تغرق يا خو، راك تغرق في البلاد، راك غارق في الجزائر، يا راك في الجزائر راك تغرق، اني اغرق، راك فاهم؟ يعمل نفسك ميت، تهضر لي على المروك. روح خو كمل. كاين واحد jeune مغربي ما على باليش كان يخدم في الجزائر في ال plâtre ولا، حكموه عقبوه في التلفزيون في القناة الرسمية الجزائرية باللي هذا مغربي. حكموا عنده سلاح ويهرب الزطلة على الحدود، وعقبوه في التلفزيون بوسبوع، شافوا في النشرة تاع 8. دور الايام يدوروا جماعة مغاربة، وين يلقاوه؟ لقاوه في الترك. قالوا له خونا ماشي انت اللي حكمك النظام الجزائري عقبوك في التلفزيون؟ حطوا الفيديو تاعو. قالوا له انت اللي عقبوك؟ على بالك عقبوه في النشرة تاع 8، داروا معاه روبورتاج، هو قاعد يعترف، قال لهم انا oui حكموا عندي سلاح والسلطات الجزائرية عاملتني مليح، comme si حماة الوطن راهم يخدموا. راك معايا؟ عطاوه ال paquet تاع دراهم. قالوا له شغل tournage تاع فيلم. بوسبوع تفرج النشرة تاع 8، تلقاه متعشي بالكسكس بالطعام، ايا وداير المرت يقول لها شوفي شوفي القوة نتاعنا، احنا الجزائر عندنا حماة الوطن هم يخدموا، والمغاربة هما سبابنا، هما اللي يجيبونا في الزطله. وهاو السيد اعترف. finalement طلع ال jeune هذاك مسكين، وين تلقاو جماعة مغاربة في الترك، قالوا له تطقك النظام الجزائري ماشي حكموك بالسلاح وحكموا عقبوك في التلفزيون؟ قال لهم اخاوتي هذيك خبزه كنت خدام على روحي وكملت ال mission تاعي وسهلة. هاو الفيديو تفرج، اصبر نكبر لك الفيديو. لقاو جماعة مغاربة ولاد بلادو في الترك، قال لهم ماني ندور، قال لهم ماني نتبرع مع راساتي، يعني نحوس بدراهم الشعب الجزائري. ها هاي المخابرات واش دير، هاي la propagande. ها تفرج. انا واحد كبر، شديتو كبر، لكم، كبر. شديتو لكم قيطي. كبر شوف. ايه عندك modérateur يا اخي لطيف. روح. واش هي انت هاي صورته في التلفزيون. الجزائر مدوزك في الحلقة في القنوات الرسمية بانك تهرب المخدرات كتدخلوا الجزائر. كنا ضاربينه. كيفاش؟ قالوا bricole كنا ضاربينه وسالينا. واش النظام الجزائري طلقك ولا؟ والله الا خويا عندي bricole ندور عليه. ويلي. والله الا بالله. واش انت اللي كنتي في الاذاعة ديال صاحبي هو انا القناة ديال الجزائر قالوا لك بانك كتهرب المخدرات وبقاو عندك السلاح. واش غدير اخويا، طرف الخبز هو هذا. قالوا طرف الخبز هو هذا. وانتم اخوتي ها هو والله تا هو بالله طاقينو. ويلي درتي معاهم bricole. ولا هذا واش هو ماشي هو؟ هو والله تا هو بالله تضرب لي والله تا هو. يا صاحبي. وانت واش كدير في تركيا انت؟ جيت نتبرع. الى صاحبي وادي تاريخ يا ديما المغرب، ديما المغرب. ديما المغرب، ديما المغرب. راك تشوف خويا النظام واش يدير. بهديله يا خويا، لا ابك الى صح هذه فيديو ضادي. اقسم بالله وسيد في تبهديله الفيديو يا عقبوه في القناة التلفزيونية الجزائرية. تبهديله خو، تبهديله خو، الى صح تبهديله. في اسطنبول سيده، في اسطنبول جايبها سيد جايبها بالمساكن. نقول لك عندنا عرايه ما فهمتش كيف راهم يخدموا، حق لا اله الا الله. ومن بعد بوسبوع تسخلوا الفرفاره في النشرة تاع 8، حماة الوطن يخدموا ويحكموا سلاح والمغرب سبابنا والمؤامره، وهذا ما كان داروا قسام يكذبوا كذبه راهم يحاولوا يامنوها. شوف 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 يا اخي، انا هذه تاع الحراقه خلعتني. تبهدلينا ام هذه الجيريا وحده فيها 17. شوف ما حبستش، كل دقيقة يوسط فلوكة فيها 20، وسط فيها 58. شوفوا تحيروا تحيروا. شوفوا هذه يا خوتي، قال لك وصلوا زوز فيهم 29، 20 منهم دراري ومرأة ومعاهم huit mineurs، 8 تاع les mineurs عندها ايامات شو. Écoutez bien خوتي، يا سمعوا bien، سمعوا bien المعطيات هذه. Heureusement que كاين لطفي Double Kanon، نشكروه على هاد الخدمة اللي هو يخدم فيها، يعطيك الصحة Double Kanon، comme d'hab chapeau. دوك انت توفر علينا يعني بزاف اننا نروحو نحوسو وكدا منا، راك تعطينا des ressources باينين. Merci beaucoup pour لطفي Double Kanon وتحياتنا ليه، قسما بالله غير جا الاعلام. عندي كويس، جا عندي. 5 mineurs هذوك تقلبت الدنيا، les mineurs les mineurs، وليت normal دركا 8 normal 8 9 خرجوا les mineurs، ناس هاربه، نساء، دراري. شوف هادي وش قال لك على الاخر، قال لك دخلوا ربعه فلايك، واحدة فيها 20 Algériens، واحدة فيها 17، وواحدة فيها 16 Algériens، وواحدة فيها 7. فلوكه ورا فلوكه، وش صار يا جماعة؟ حتى الجرائد الدوليه، Le Monde. با تبون يقول لكم وليو البلاد، تبون يخاطب الشعب الجزائري يقول له ولي البلاد. يا تبون اكبر كذاب انت هو في الجزائر، اكبر انسان كذاب قار البلاد انت هو، اكبر انسان تقب هذه الجزائر خرجها من الطريق اللي كانت تمشي عليها بكري كاع، خلاص انت هو اكبر رئيس فاشل في الجزائر هو تبون، ما دار حتى عفسه. الشعب كاره من البلاد هذه، الشعب ولا لا ينتمي لهذيك البلاد، الشعب ولا يكره انه زاد جزائري. كرهت الشعب في الجنسية ديالو، كرهت الشعب في الجزائر، كرهت الشعب هدايا، كرهته بانه الانتماء ديالو للوطن هذا. ولاو الناس شيوخ، عجايز، كبار، صغار، كاع الناس ولا تخرج من البلاد رخيص. قاعدة تتكلم، قاعدة تقول بلي عدد الحراقة انفجر بين نهار وليلة، وقاعدة تقول بلي الأرقام تدل أنه الوضع ماهوش مليح والوضع ماهوش متحكم فيه. عم بالكم هذه أي تبهديلة أمام العالم، لأنه السلطات يا ربكم الناس تحرق من بلادها. يا قوم يا قوم يا قوم، الناس تغادر أوطانها، الناس تغادر البلدان تاعها خوفا من الحرب، خوفا من الصوالح اللي صراو تما. يا الجزائري يحرق من بلادو، ما كاش حرب يا خوتي، يا قوم ما كاش حرب، ما كاش ما كاش ما كاش ما, كاش ما راناش داخل يا اخو. هذه الى رانا عايشين normal، رانا هكذا. Imaginez كان تدخل الجزائر في حرب، هذه normal، هذه ما كان والو، رانا في حرب. يا ربك يا تبون، وينكم رايحين بها البلاد؟ وين راكم رايحين بها يا تبون يا خو؟ وينك رايح؟ واش ماكش تشوف هاد الشعب اللي يحرق؟ ماكش تشوف هاد الشعب اللي راهو يعاني؟ ماكش تشوف الشعب هذا اللي راهو عايش الفقر، اللي راهو يخرج من البلاد بالالاف يا تبون؟ ما راك تشوف هادول؟ هم يحرقوا الشباب باه يقعدوا هادو ها. تحكم دكتور مخلص قرايته طب، تلقاه راكب في بوطي هو ومرته وولادو، دكتور في la médecine، حارق باه يخليها لهذا يرقص فيها. هذا اللي قالنا جبت لكم الاستقلال. 1.5 مليون شهيد يا 1.5 مليون شهيد يا خو. نقسم لك مليون بالله ونص غير كاين. شهيد ماتوا من تحيا الجزائر. انا والله غير السؤال الذي اطرحه على بيوت شكوبي هادو، لمن تحيا الجزائر؟ إذا كان الشعب الجزائري كله وجله يطمح لمغادرة البلاد، إذا كان الشعب الجزائري هذا يستميت، راك شايف، لمغادرة هذه الجزائر، لمن تحيا الجزائر؟ لمن تبقى الجزائر؟ لماذا هذوك الناس مدوا 1.5 مليون شهيد؟ C'est malheureux والله، c'est triste. ما سمعتش واش صرا، ما سمعتش بالفيديو اللي نكملوا برك هذه parce que هذه c'est important والله. الاخرى يقول لك يا ولدي تمسخر بينا السيدة، وقال درنا اصلاحات، والسيدة في النشرة الثامنة وعندهم الغاز ويبيعوا في الغاز وكذا، وشعبه هارب منه بهذه الاعداد، c'est pas normal. كنت تخرج فلوكه ça se comprend، قال واش هذا. على بالك باللي شوف الارقام هذه المهوله للحراقه اللي راهم يخرجوا من الجزائر هي مقياس على فشل هذه الدوله، اللي مقياس لفشل هذا النظام، باننا رانا في دولة راهي t'avancer حقيقة l'arrière، رانا في دولة رايبه، رانا في دولة كرتونيه، رانا حقيقة في زريبه، رانا حقيقة في عالم ما راهوش متصالح مع نفسه، مع عالم. خيالي، فاهم؟ رانا في الجزائر راهم دايرين عالم خيالي عايلي عايشين فيه وحدهم، راهم دايرين عالم يساعدهم هما في الاكاذيب تاوعهم، وعايشين وجايبين بوصبع والناس شياتين ودايرين بلاد وعايشين فيها، يقتاتون على الكذب والخدع وتنوفيق. الضحية الأول والآخر هو الشعب الجزائري والشباب، خاصة الشباب الجزائري هذا اللي لو كان جا في بلاد واحدة أخرى لا كان قدر أنه يحتلوا به العالم. الجزائر للأسف الثروة الشبانية هذه للناس راهي تخلص دراهم وتسي كيفاش دير قوانين تسهيلية كيما شفنا اسبانيا dernièrement باش تجنس ناس وتريقلي كوارط للناس باش تستفيد من اليد العاملة. هاد الشباب اللي يقدر يكون ثروة démarrer بها البلاد، حنا في الجزائر راهو يموت في البحر ويروح في بوطي. راك شايف؟ حنايا الحلم ديالو الوحيد تسقسيه تقول له واش راك حاب. بكري الناس كانت تقرا باش يولي ingénieur، يولي طبيب. اليوم ولا يقرا باش يخرج من الجزائر. اليوم يقرا والحلم الوحيد اللي راهو دايرو في راسو، le but، l'objectif اللي راهو دايرو في راسو هو انه يحرق من الجزائر. دوك نتوما عن اي بلاد تهضروا؟ عن اي جزائر راكم تحكوا عليها؟ عن اي قوة ضاربه راكم تحكيو عليها؟ اذا كان شعبكم كاره منكم، راك شايف؟ عن اي نظام راكم تحكوا عليه؟ يعني اليوم تشوف هكا ناس ليك العزيز ليك كارثه. كما قال تبون، يعني كاش ما داروا عمله ولا تعاركوا ولا كاش ما عنده متابعات قضائيه. حتقول لي هادو كل متابعات قضائيه؟ هم يفهموا يا جماعه، عن بالهم باللي الدعوة ça va. صح، خاطش هذه كاسيطه كانت تتعاود بزاف، كانوا يقول لك ان اغلبية الحراقه هم ناس ما قراوش، ان اغلبية الحراقه هم ناس عندهم قضايا متابعين قضائيا، ان اغلبية الحراقه هذوما هما ناس ماشي مربيين وبان ما عندهمش niveau. اليوم malheureusement والله العظيم غير ولينا نشوفوا ناس des cadres، des cadres، ناس يعني عندهم وزن، قراو وتعبوا وداروا des postes، ولاو يحرقوا من الجزائر. اليوم هادو كاع يتيك راح تقول لي بلي متابعين قضائيا كما قال لك في الفيديو. هادو كاع راح تقول لي ما كاش ولو واحد ولا زوج ولا 10 اشخاص نقولوا من هاد الناس اللي عندهم niveau وقراو وتعبوا. هل هاد الناس كلهم جهال؟ هل هاد الناس كلهم عندهم دراهم وهم يحوشوا على العين الزرقاء والبلوندات؟ محال. شوفها. عن بالهم باللي كل هذاك اللي كذب في نشرة الثامنة ما بقاش ياكل. الأرقام ما تكذبش. الناس هذوم كي يوصلوا اما كل راح يدليو بشهادات وكرهنا والحياة كي مكة وعيينا. هاربين خاوتي، ماشي من الخير، هاربين من الميزيرية. امل ما كانش. ولهنا ما بقيناش نحكيو عن fait divers، قال واش فلوكه حرقت، هذه ولات ظاهره. صاي عيات السلطات تتستر وتقول ما كانش منها، ودرك نديروا قانون جديد باش يرجعوا الشباب، والشباب باقيين يروحوا. خلينا من دوك les articles اللي تلقاو او مقاو واحد غرق او مقاو زوز غرقوا، او سمعت للاسف الشديد واحد من الدرعان مسكين قال لك وصلوا صحابه غير هو مات، ما فهمناش كيفاه. ولا الاعلام يتكلم ولا الصحافة تتكلم ولا عندنا جمعيات تتكلم. واش من يا دوب القانون، واش من الاعلام يتكلم على الحراقه اللي تموت في البحر؟ واش من اعلام راك حايبو يتناول الظروف المعيشية تاع الشباب الجزائري و les problèmes اللي راهم يلقاهم في البلاد؟ واش من الاعلام؟ الصحافة المكتوبة هاي تهضر على المروك، الصحافة المرئية راهي تهضر على المروك، الصحافة المسموعة راهي تهضر على المروك. دابهم وداب المروك، همهم وشغلهم الشاغل هو الشعب المغربي الشقيق. يعني احنا راهي عندنا صحافة جزائرية تتكلم عن المغرب، يعني عن كل ما هو مغربي، عن أبسط الأمور من أصغر حاجة في المغرب إلى أكبر حاجة في المغرب. أما تناول قضايا الشعب الجزائري والأمور اللي تهم الشباب والشعب هدايا اللي راهو يعاني اليوم، ولا واحد شاف ولا واحد هضر، وكأننا نحن قرينا الصحافة غير باه نهضروا في المروك، وكأن الصحافة مخدومة غير على جال المروك. يعني أنك اليوم تقرأ صحفي باش تخدم في قناة جزائرية توجهها مغربي. اليوم الجزائري ولا تتلف له، هو يشعل التلفزيون الجزائري يلقى روحه في H2M المغربية، تتلف له. راك شايف اليوم المغربي ما كان لا يشوف زعما النشرة المغربية تاع H2M ولا النشرة اللي تتكلم على امور المغرب، يفتح تلفزيون جزائري يشوف كل ما هو ناقص في المغرب. يعني بلاد تتناول الامور اللي صاريه في بلاد واحدة اخرى وما تهضرش على بلادها، وما تهضرش على الحراقه اللي يموتوا في البحر، وما تهضرش على الحراقه اللي غادروا بالمئات من البلاد هذه. ما فهمناكمش يا خو، ما فهمناش يا واش راكم ديروا. حنا مغاربة يا ربك، تا normalement تهضر على هادوما شكون يهضر عليهم؟ هادو شكون يهضر عليهم؟ هاد الشباب اللي يموت في البحر شكون يهضر عليه؟ هاد الشباب اللي راهو يخرج من الجزائر قال لكم ليكم الجزائر بالبترول بالغاز، شكون يهضر عليه؟ تبون تقول les jeunes ولو، وين يولوا تبون؟ بكري كانت وين تجي، دوكا وين تولي تبون؟ تولي للماء ما كاش، تولي للزيت ما كاش، تولي للملح ما كاش، تولي باش تولي تهضر على المواد الغذائية. الحراق الاخر لهنا راهو ياكل مليح ويشرب مليح، الحراق الاخر هنا في اوروبا ياكل اللحم بالك واحد 80 خطره في 7 ايام. في الجزائر كيلو لحم ما نعرف شحال راهو يدير تبون. وين يولوا؟ وين يولوا تبون؟ وين يولوا؟ بصح اسمح لي تبونا وعاون الشعب. ولا la marine تخرج وتعطينا ما كانش. وهذه يا خوتي رانا مازلنا في الاسبوع الاول تاع رمضان، مازلنا ما قفلناش شوية شمس الناس هربت. نعطيكم مشكلة اخرى مخك يحبس. في هذا الاسبوع في البداية تاع رمضان، في اول يوم تاع رمضان، سمعنا بقضيه رشيد ربي يرحمه، وقلت لكم بلي ماهيش الحالة الوحيدة. عن بالكم ورا رشيد وش زاد صرا؟ مخك يحبس، تعود تقول وش بيهم les jeunes في الجزائر، وش صاير les jeunes في الجزائر؟ لطفي دوبل كانون، les jeunes في الجزائر الاغلبية مدمنه على المخدرات، الاغلبية مدمنه على الصاروخ، الاغلبية مدمنين على المسكنات الالم بمختلف انواعها، الاغلبية ياكلوا ترامادول. خويا لطفي دوبل كانون، لطفي دوبل كانون، شباب الجزائري اللي عنده مواهب رياضية قتلوها له، الشباب الجزائري اللي كان يقرا لاباس به تخرج ولا لقى روحو اصطدم بالواقع المعيشي ولا ياكل دواء باه يجوز la journée. لطفي دوبل كانون هذه يا خويا لطفي دوبل كانون شو صاري؟ الناس تقرا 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 تقرا، كي تتخرج تستنى انها تخدم ب les diplômes والقرايه اللي تعبتها pendant toutes ces années هذه، واش يلقى روحو؟ يصطدم بالواقع. الواقع الناس ومية وسوسو فيفي ومدام دليله تخدم وهو مسكين ما يخدمش، راك فاهم، بالكفاءات ديالو. المراة مسكينه اللي تعبت وقرات يا لطفي دوبل كانون في الجزائر، راك فاهم، تلحق للفوق باش تبدا تخدم يساومونها على شرفها، الا كانت يساوموها، الا قبلت اللهم بارك، الا ما قبلتش ما تخدمش، يجيبوا واحدة اخرى في بلاصتها تخدم اللي تقبل، فهمت؟ المراة اللي تعبت وقرات مسكينه محطينها، قال لك بلاصة المراة كوزينه. هذا هو الثقافة تاع الشعب اللي عايش معاه. راك تسمع دوبل كانون، الشباب اليوم مسكين لو كان ما ياكلش الصاروخ تما اللي يوجعوا راسو، فهمت؟ الشباب اليوم لو كان ما ياكلش الصاروخ تما اللي يحس روحو مدمن، لان الواقع اللي يصطدم به كي ينوض صباح ويفتح عينيه لو كان ما ياكلش حبه صاروخ ولا ما ياكلش كاش مسكينات. الناس راهي تاكل الحاجة اللي تنسيها في الهموم راهم ياكلوها، n'importe quelle حاجة. تجيب له قرعه بلاستيك تقول له هذه مليحة ياكلها. هذه هي الشباب الجزائري دوبل كانون. سالينا. بصح رئيس الجمهورية وقدم خدمة للحراقة، عاون الحراقة في حاجة، هو طول المئذنة تاع المسجد الأعظم باش لو كان يطل عليه من فوق أو حاط الناس من ثم يعسوا وصلوا لإسبانيا ولا مازال، هذيك المئذنة يعسوا منها الحراقة، وصلوا ولا ماتوا في البحر. لا sérieux، هذه في premier jour تاع رمضان شفنا انسان مسكين قال لك كان يعاني من اضطرابات عقلية، وقال لك بلي راني مسحور، تشرب l'acide مسكين، شرب l'acide ما لقاش مسكين بها وين، شرب l'acide دوك ما نعرف. في الجزائر يقول لك راني مسحور يا دوبل كانون، في الجزائر يقول لك راني مسحور، هو ينوض صباح مسكين يحب يخدم ما يلقاش الخدمة، اللي يخدم مسكين يركب في ال transport يقول له avancez l'arrière، يصبح يتضارب في وسائل النقل اللي لا تصلح انهم ينقلوا فيها الكباش يا دوبل كانون، راك فاهم؟ الجزائري اليوم يقول لك راني مسحور لانه كي يروح يحب يتزوج مسكين يلقى بلي لازم له دار ومدامه وكرتوشه دولار. فهمت؟ double canon. كي يروح باش يهضر مع المراة تقول له عندك دار، يقول لها ما عنديش، تقول له عندك سكنه شابه ولا كذا ولا ما عنديش، عندك الورث ما عنديش، عندك طوموبيل ما عنديش، عندك خدمة عندي بصح شغل ما عنديش. يولي يبان روحو يتوسوس، يقول لك ماني مسحور، يولي متوسوس، يولي يمشي شايد الحيط، يولي عنده الوسواس القهري double canon، يخرج يهبل، مخو يتقلبز، راك فاهم؟ يبدا يصرى له شغل هكذا، يبدا يمشي ويشد روحو هكذا، يمشي ويدير هكذا في الجزائر، parce que علاش؟ تشوكا السيد هبال ويقول لك راني مسحور، parce que علاش؟ كل حاجة يروح يديرها ما يلقاهاش تمشي، كل حاجة يروح ليها هكا باش يفتح يقول بسم الله يلقاها مغلوقه في وجهه، يتوسواس يقول لك هذا sûr ساحر، اب السحر. parce que علاش؟ السيد مسكين الحاجة اللي يقصدها يروح يخدم ما يقبلوش، يحوس خدمة ما يلقاش، يشري طوموبيل تحبس، راك فاهم؟ يروح يخدم منا يلقاها مغلوقه، يروح يشري projet يلقاه ما يمشيش. وهنا يجي دور حاجة بولحية ما تمشي الراقي، في هنا البلاد. يجي دور بولحية الراقي باش يرقي له ويزيد يديروا له فرينكات اللي بقاو. ومن بعد تلقاه ماشي غير ياكل l'acide، دوكا تشوف ناس تاكل قلعه complet، ماشي قلعه l'acide، قلعه l'acide هذاك خونا فتحها وشربها، دوك منا وجاي راح تشوف الناس تطبع قلعه l'acide مغلوقه، يموت اختناقا باش بالاخر تاع l'acide تبع بها. برج بوعريريج يا خالد، نفس السيناريو، دار فيديو في الطوموبيل وقال لهم اني رايح ورايح ورايح وربي سهل لي وسمحوا لي، نفس القصة. الفيديو هذا اطلبيه في الفيسبوك والناس تسمع. راني الاخر من ضربة شوكيت، من ضربة انفجار تاع بيت التوفيق، وزيد تشوكيت من دار حتريب، مرتي مريضة، ابني مريض، راني هو مريض، مرته مريضة، دارو حتريب، راك فاهم؟ تشوكا ما كاش، حنا ما عندناش حنا اطباء نفسيين ولا يعالجوك ولا assistante sociale تقول لك non monsieur، راك مريض خويا لازم تروح تشوف psychologue، لازم تشوف روح psychiatre، ما عندناش في الجزائر. روح ترقي، راك مليح، راك عندك العين، راك مسحور، روح ترقي. ايا هو السيد مسكين يكون مقلبز، هو تكون عنده هنا يخيط يجوز هكذا، يولي خيط يتشانتالو الماء مع الزيت، راك فاهم؟ كي يتشانتالو الماء مع الزيت في راسو يولي ما يدورش مليح، راك فاهم؟ يولي راسو عيا، راسو fatigué، راسو épuisé. واش يقولوا له؟ روح ترقي، راك فاهم؟ كي يروح يرقي مسكين يقرا له الماء، يزيد يشرب له 7 لترات ماء حتى قريب يموت، راك فاهم؟ يقول له هاو السحور يخرج، راك فاهم؟ كي هو السيد راه محتاج عناية نفسية، راه محتاج اطباء، ويقول له صلي لا تقلق، روح ولي طريق ربي. يا السيدة يتحرقت له في زيب الداخل، ربي سبحانه قال لك الناس اللي ما عندهمش العقل ما يحاسبهمش، فبالتالي معناتها ان الاسلام يعترف بان كاين بنادم لازم له معالج نفسي، لازم له مساعدة نفسية كيما انا، فهو لا يخليه يروح هكاك يقول له روح ترقي، اي السيد يقول له لا تقرب من الله، سيد او fusible تنحرق له داخل، لازم تعاود له ال fusible، لازم تطبع له دواء وتخليه يرتاح نفسيا باش يريكيبيري ال fusible هذاك، ماشي تقول له روح صلي، ماشي تروح تقول له روح ارقي، راك فاهم؟ الناس هاي كيفاه ولات تبلع، هاي روح اللي السلام عليكم. ربي يرحمه ويوسع عليه يا خالدي، روح يسهل لي وسمحوا لي، نفس القصة. الفيديو هذا اطلبيه في الفيسبوك والناس تسمع. الناس ولات اليوم في الجزائر والله سمحوا لي خوت، ولات الناس دير annonce تاع زواج، دير annonce تاع خدمة، الناس ولات دير annonce تاع موت، راني رايح نقتل روحي، سمحوا لي، وانا لله وانا اليه راجعون، وتحيا البترول وتحيا الغاز، والله يرحم عمي تبون. هادو هما الناس كيف ولا دير dédicace لخاوتي اللي راح يخليهم ورايا وميمتي سمحي لي، ولاو الناس يديروا des annonces باش يموتوا، ماشي باش يتزوجوا ولا يعرضوا الناس يقولوا ما روحوا تخدموا، ولا رواحوا راني رايح نختن وليدي، ولا قال راني رايح نفرح، ولا لا رواحوا خاوتي راني حنموت، ما تنساوش تجيبوا مغارف باش تاكلوا طعام، لانني كي كنت حي مشتاق تمرة وكي نموت تجوا تاكلوا طعام. في شهرين ولا اكثر من شهرين ما دوزت. هذا انت شهرين ما دوزتش يا ودي، اصبر يا. مئات الحدليو بشهادات وكرهنا والحياة كي مكة وعدينا كانش. ابني مريض، وليدو مريض، مرته مريضة، داره حتريب، هو مريض. راني في حالة ديال سلعة. ربي يرحمه ويوسع عليه يا خالدي. روح لتيارت كل صغير تاع 14 كيف كيف يا خالدي، تلميذ ب l'esprit تسالي يا خالدي، صدق او لا تصدق هو تانا نفس المصير. اكيد شافها. خوتي والله العظيم غير نهضر معاكم من قلبي، عباك خوتي والله je contrôle pas mes gestes و je contrôle pas mes émotions et je fais pas زعما des préparations قبل ما نفتح live، ولا زعما قال هادي نقولها ولا هادي ما نقولهاش. كاين ناس حبوني لانني انسان spontané وانا ابادلكم الاحترام وابادلكم الحب. كاين ناس تقول لك رائد هذا مهبول ولا هذا رائد يتمهبل. انا des fois نجياح، لان قال لك واحد المثل كي تكون عيان تجياح ترتاح، راك فاهم كيفاش؟ انا من داك نكون sérieux، ما نقدرش نكون انسان sérieux ظابط وجهه، ولكن كي يشوف صوالح كيما هادوما قسما بالله العظيم غير ça me touche émotionnellement، حق الرب المعبود الا تامنوا بربي غير ça me fait mal de voir des gens هكذا. Parce que علاش؟ خاصة الحرقة خوتي، انا نعرف واش معناتها الحرقة، عباك باللي الى يومنا هذا مازالني نرقد نوم روحي هكذا شغل في situation تاع حرقة واعرة خوتي، عباك surtout اللي يحرق في الليل كذا. اسمع بها dépression، conseil discipline، قال حاجة affaire، قال لك قدام المعلمين دارها، قدام الاساتذة دارها. تبقى تقول c'est pas normal. نفس المدينة خوتي، في تيار، نفس الولايه، طفل صغير 10 سنين، c'est pas تماني قلت لكم الناس خوتي للاسف اليوم ولات دير des annonces. بكري كنا نشوفوا des annonces تاع زواج، des annonces تاع ختانه، des annonces تاع التخرج. اليوم في الجزائر ولاو يديروا des annonces تاع موت، قال يا ودي راح نموت ما تنساوش تجوا تاكلوا طعام. هذه هي الجزائر الجديدة. بكري كنا نشوفوا ناس تعرض ناس باش يفرحوا معاهم، اليوم ولينا نشوفوا ناس يعرضوا ناس يقول لهم ارواحوا راني حنموت ما تنساوش تجوا تاكلوا طعام، لان ما كاش كاين تآزر اجتماعي ولا الناس توقف معاك ولا parce que انت تحبك ولا non. اسمع، ما كانوا كاش. الناس اليوم ولات في يسقسيو الجزائر بعضهم، نفسي كانوا نفسي. كانوا الناس يسقسيو بعضهم يقولوا وقت la date تاع عرسك، فيكسيت la date ولا مازال؟ دوك يقولوا فيكسيت la date تاع موتك ولا مازال؟ Normal واش قاعد يصير في Début semaine واحد مات وزوج suicides، 4 suicides début semaine في الجزائر، 70 ما بين شحال 100,000، ما بين شحال من 1000 حراق، راك فاهم؟ والناس يتسويسيدي، يعني يا تحرق يا تسويسيدي. ومن بعد تروح كيف كيف سمعت في la Kabylie كيف كيف un jeune، وكل حازنين عليه وكتبوا les articles وقالوا بلي هذه الظاهرة بدات تتفشى في المنطقه. ربي يرحمهم الكل لهنا. الشعب مسكين كاع راهو مكبوت، الشعب كاع راهو يعاني من ازمات نفسية، tellement مسكين يحب انسان. تلقى اغلبية الجزائريين هما c'est des gens compétents، راك شايف، c'est des gens ambitieux، c'est des gens اللي يحلموا انهم يديروا. والجزائري بطبعه اللي نعرفهم انا، ماشي اللي نشوفهم في تيك توك، الجزائريين اللي نعرفهم انا رجال قاريين مثقفين، حايبين يديروا حياة، حايبين يفرحوا والديهم، حايبين يفرحوا العائلات تاعهم، راك فاهم كيفاش؟ الجزائري اللي تربيت معاه انا هو انسان طموح، انسان محب لعائلته، حايب يفرح يماه، همه الشاغل انه يفرح ميمته ويرجع العائلة ديالو فخورة به. اليوم الله غالب يخرج مسكين يقرا ولا يخدم وكذا، يعاني ومن بعد يبتعد على الطريق تاع ربي، وزيد تخلط له منه وزيد تخلط له من، يلقى الافات الاجتماعية، الصاروخ، زطله، كاشي، شراب، دواء، دعاوي شر. اليوم تا كي تسمع باللي حكموا واحد دخل 4 ملايين، كان في تيك توك هنا يدور 4 ملايين حبه صاروخ، انت كي تسمع الرقم تاع 4 ملايين حبه صاروخ يعني انه كاين استهلاك للصاروخ في الجزائر، يعني ان 4 ملايين كي جابها ما خافش انها تقعد تمت كذا. وراهم يجيبوا دواوات يجوا n'importe quoi، ماشي même pas دواوات يعني اللي اصلية، قال سيدي يجيبوا دواوات مخلطينها، المهم يطبعها للشاب، ها كل صاروخ راه تجروحك موت، فاهم؟ هنايا تلقى assistante، زعما هنا تحب تخرج من الادمان تروح assistante sociale ولا تروح سبيطار يوريونتيوك ولا. في الجزائر خاوتي مراكز مكافحة الادمان شغل يحسبوها تعدوها على الاصابع. اليوم الجزائري مسكين tellement complexé تو رجع ما يقدرش يروح لطبيب نفسي ولا psychiatre ولا، ف يحس روحك شغل مسكين ما عيب تروح psychiatre ولا psychologue. بقيناش في حاله خاصة في un fait divers ولا ولات ظاهره ما تقدرش في ظرف اسبوع، même pas اسبوع، كل هذه الكوارث تصرى. كاينه حاجة في هاد la société والاعلام الجزائري هذه كل ما يحكيش عليها. مئات الناس اللي حارقه والناس اللي مساكن اللي غرقت في البحر والناس اللي قاعدة تشرب في l'sprit sale والناس ما يحكيش. بصح كون يصرى حاجة لعين الفواره، عين الفواره اليوم الناس الكل تحكي عليها عين الفواره، وقالها يا ولدي حجره، يعني مهما يكون نعم احنا ضد التخريب. باك عاودوا كسروها عين الفواره. ايه طيروا لها ذراعها. على بالك المرة اللي فاتت ضربها بولحيه للوجه، على بالك بقدا ريباراوها ب5 ملاير، صرح بها ميهوبي، ضربها للوجه ب5 ملاير. اسمع لي، اسمع لي رائد، اسمع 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 اسمع، ضربها للوجه، اسمع، ضربها للوجه ب5 ملاير. Imaginez لو كان ضربها لتحت، عباك نبيعو سطيف وما ريباريوهاش. خاوتي هذه عين الفواره، كل ما يجي رمضان، كل عام راهم يخسروا عليها الملاير باش يريباريو. شعب غير قابل للحضاره، شعب غير قابل للحضاره، ولا زعما الارث هذايا اللي راهو يقعد ارث، تحب ولا تكره، ارث ثقافي ولا تعتبروا ارث ما على باليش انا تاع ولاية سطيف ولا ارث استعماري. انا سطايفي، ما تشرفنيش عين فواره. نعطيك كيفاش تبنات عين فواره، علاش حطوها ثم، ولا ما نعطيكش؟ يا ودي بصح راني نقول لك باللي تحب ولا تكره تقعد رمز تاع سطيف هذيك. انت normalement هذيك البلاصة توصان. يا علاش انت تروح تكسرها؟ علاش انت تروح تخسرها؟ كاين الناس تجي spécialement سطيف العين الفواره. عندكم la tour Eiffel نتوما، ما عندكم والو في سطيف. واش كاين في سطيف؟ واش راح نقود انا نزور سطيف à part عين الفواره؟ شعب كاع يجي العين الفواره، شعب تحب ولا تكره، l'Algérie كلها تشاهد بعين. بصح هاي ارث استعماري. دوك نفهمك، انا ما نقدرش ندور في ال centre-ville تاع سطيف. احنا العائلة تاعنا محافظه. اسمعني مليح رائد، هذاك التمثال عليه ما زوج حطوه في المتحف. عندنا يا لو كان لبستوا لها الحوايج، مادام نتوما محافظين لبسوا لها. ماشي محافظ، اسمعني اسمعني نفهمك، انا ما نقدرش ندور مع كي يخلص رمضان نحوا لها الحجاب. يا رائد، ما نقدرش نعقب انا وبابا وما نشوف في بالزوج. يعني قلت لك يجي رمضان لبسوا لها. انا اللي قلت نتوما كسطايفيه، عين الفواره كي يجي رمضان لبسوا لها حجاب، كي يخلص رمضان نحوه لها زلطوها. هذه هي. كيف ديري؟ واش ندير لك انا؟ دولة انا واش عندي لك ضادي؟ الله غالب، يا نتوما مقودين، هي ما تجوش، حنا محافظين، البس لها يا خويا. على بالك وين راهي محطوطة عين فواره ولا ما على بالكش وين محطوطة؟ محطوطة مقابل المسجد. على بالي انا وين محطوطه. انا مقابل المسجد العتيق، تبنى في 1800، كانوا السطايفيه يروحوا يصلوا. يخلص نتوما واش ديروا؟ هذوك تاع المسجد العتيق سطروها، كي يجي رمضان وجدوا لها جبه لبسوها لها في رمضان، صلوا تراويح، صوموا. هاو تبون درنا المصنع في سطيف، قال لك تبون راح يدير مصنع في سطيف تاع السوتيانات والسليبات، قلنا نستروها. هذه هي، لبسوها نتوما شوية حجاب جلباب، اهدوها، لعل وعسى في رمضان يهديهم ربي ينحوها. تقول انت في سطيف معلم اثاري هذا كيما هذاك، نحوها ولا بدلوها، دوروها، هي مقابله الجامع، انتم دوروها، قول لهم يدوروها البزولي واللي ملهي. رائد قوي. ارواح تاع شباب. إيه انت تقاعد بيا يا اخو. انت شوف روح الجزائري، كنا نحكوا عليها من قبل، يموت الجزائري يعطوه 100 مليون، راك فاهم؟ يموت مروكي تشوفها في الجزائر، يموت مغربي تشوفها في التلفزيون الجزائري، يموت مغربي تشوفها في الاذاعة الجزائريه، يموت مغربي تشوفها في الجرائد الجزائريه، يموتوا حراقه بالمئات، والله ما كاين اللي يهضر عليهم في الجزائر. C'est vrai، ما كانش. فهمت؟ والله ما كاين اللي يهضر عليهم في الجزائر. وما تدوهاش هاد la partie خاوتي، تاش مباصيين ديروا لنا المشاكل. حرقوا بالمئات، وارواح تاع شباب مساكن قاعدين يشربوا في l'esprit de sel وقاعدين يأديوا. خاوتي ابونيونا ال compte هذا فيه كاع الفيديوهات تقريبا اللي راني مقبل، راني نشرت فيديو، ادخلوا ديروا لنا j'aime وبارطاجيوها الى عجبتكم. هاوليك ال compte ديالي. بصح علاه ما 100 ربطتش abonnés من فضلك. يا رائد، علاه ما ربطتش الاحداث؟ الناس واش راهم يشربوا؟ l'esprit de sel، روح الملح، والملح ما كانش في البلاد، نقص parce que الشعب يشرب فيه بكثره. غار جبيلات يجبدوا منه الحديد ويمتص في الملح من الجزائر، الحديد يخرج من غار جبيلات والملح قاعد ينقص في السبخه الجزائريه. لازم تصبروا، رانا نطوروا في المشاريع، نجبدوا الحديد نحوكم الملح. والله العظيم يا هو c'est malheureux، رانا نكسروا نضحكوا هكا باش نكسروا la vanne هذيك، ولكن خوتي قاسما بالله العظيم يا c'est malheureux انك تشوف l'Algérie هكذا. فهمت كيفاش؟ تاع الناس تموت في الجزائر ما كاش اللي يهضر عليها، الناس تموت في المغرب تلقاها في الصفحة الاولى في الجرائد الجزائريه، في النشرة الجزائريه، والمغاربة ما تدوش هاد المقاطع وتدوهم تعاودوا تريبيبليوهم، ومن بعد يجي واحد يقول لي انت قلت باللي الجزائريين لاتيين بالمغاربه. ما تقصوش هذه، ديرها complet. واش راني نهضر؟ هذا واش كاين خوتي، الله يرضى عليك. انتم هذوك بيناتنا يا خو، عيب يا. هذوك واحد يموتوا ناس في البحر ماكش اللي يهضر عليهم، بعد قالت تهضر لي على المغربي مات في الحوز، الله يرحمه كاع الناس اللي تموت. لا لا لا، خلي هذا الموضوع، ايا نحكي درك على الفواره ونبينوا للعالم. اقسم لك بالله العظيم غير الجزائر غير تحب الشعب المغربي. الشعب المغربي من اولى اهتمامات الصحافة الجزائرية. حنا رانا نحافظوا على سلامه المواطن المغربي، ونريد ان نساهم في تطور المغرب بفضح ونقاش المشاكل في المغرب ليتم إصلاح ما يمكن إصلاحه وإنقاذ ما يمكن إنقاذه من طرف المخزن المغربي. نتمنى لكم كل الأمن وكل التطور أيها الشعب المغربي الشقيق من الصحافة الجزائرية، وشكرا. سمير شعبنا، تلفزيون الجزائري، باريس. هذا شعب مهبول وهذا شعب مريض نفسيا وكله داخل في بعضاه، وندخلوا في المتاهات هذه، حلال يجوز لا يجوز، الاخر يقول لك معاريه، وندخلوا ناس في متاهات. كيما دوكا ضادي قال لي معري. ايه واش حبيت ندير لك؟ زعما كاع سطيف عائلات محافظة ضادي، قولي شوف. لا لا، طلعت معايا سطايفيه البارح، قالت لي لا لا، قالت لي يا روح سطيف، قالت لي كنت خطينا نتخنقوا. كاين كباريات في سطيف ولا ما كاش؟ عندنا bien sûr. كاين يبيعوا l'alcool في سطيف ولا ما كاش؟ كاين dépôt تاع شعبان كاين. يا فاش تجينيكم عين الفواره؟ هاني نقول لك انا وين البلاصة اللي جات بشي. دوك شوفوا شوفوا النفاق الاجتماعي. ما تفرضهاش عليا. لا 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 لا، اللي يبيعوا شراب. لا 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 لا، ما تغلطش رائد، كاين فرق بين دير dépôt. انا نسقسي فيك ما على باليش، ما نعرفش. ايه راني معاك. كاين فرق بين دير dépôt يقصدوا اللي باغي يقصدوا، بين تفرض عليا حاجة في ال centre-ville عاقب en famille، شوف البزول وكلش مطراسي، c'est pas pareil. هنا غلبتني، هنا طايح، هنا غلبتني، هنا انا نستعرف كي تغلبني c'est.